السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. هذه الديباجة يمكن نسمعها كثير، يعني إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، وتتكرر علينا في المنابر الجمعة ونسمعها أحيانا في المحاضرات. هل تصدقون أو تتوقعون أن هناك رجل أسلم بهذه العبارات؟ ترى القضية عندنا، نحن عندنا كتاب عظيم، عندنا قرآن منزل من رب العالمين نتعبد الله جل وعلا بقراءته، وعندنا وحي من هدي النبوة الكريمة، كلام النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك إذا سمعت كلام النبوة فأنت تسمع وهج من الحق والنور والهدى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. هذا رجل طبيب، هو في وقته يعد شخصا راقيا طبيبا، يقال له ضماد بن ثعلبة الأزدي، والحديث في صحيح مسلم. أقبل على مكة ودخلها، لما دخل على مكة فرحوا به، لأن قديما الناس يفرحون بالشخص الذي يملك مهنة الطب ويطبب الناس. لم يكن العلاج مشتهرا عند الناس إلا علاجا شعبيا، وإذا جاء شخص متخصص فرحوا به. فلما دخل مكة فرحوا به، وظن ضماد أنهم سيشكون لهم أمراضا هم يعانون منها، عضوية في أجسادهم، مشاكل عندهم صحية. قالوا عندنا رجل مجنون مريض نريدك أن تعالجه. قال من ماذا؟ قالوا فيه جنون. وهذا ضماد اشتهر أنه كان يكوي وكان يرقي. هم يقصدون من؟ يقصدون محمد صلى الله عليه وسلم. قالوا انظر إليه هناك عند الكعبة. وذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قال له من أنت؟ النبي يقول قال أنا ضماد الأزدي، يعني الطبيب المشهور، ما تعرفني؟ قال وماذا تريد؟ قال سمعت أنك تشتكي، يعني قالوا انك مريض. ما مرضك؟ أمجنون فأطببك؟ تبغى العلاج عالجتك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أشتكي نعم. ثم قال النبي إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأني محمد رسول الله. فقال ضماد هذه يدي، مد يدك يا محمد. الآن ايش تتوقع أنه بياخذ يده يقرأ عليه أو يعالجه؟ فمد النبي يده، فلما مد يده صافح النبي، قال يا محمد أبايعك أنك رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. فغيرت حياة الرجل. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم كلمة، قال النبي يقول لهذا الرجل قال وعلى قومك، يعني تبايعني حتى على قومك. ليش النبي قال على قومك؟ لأنه رجل مو من أهل مكة، وعشاس إذا رجع إلى أهله وقومه يبلغهم هذه الرسالة، ينقل لهم الشريعة، ينقل لهم الدين. قال وعلى قومي يا رسول الله. بعد فترة أرسل النبي سرية، هذه السرية ذهبت وقاتلت، ثم دخلوا يأخذون شيئا من الغنائم. فوقف قائد السرية وهم من المسلمين، قال هل أصبتم من هؤلاء القوم شيء؟ يعني خذيتم منهم شيء؟ قال رجل منهم نعم أخذنا مطهرة، والمطهرة هي إناء يتوضأ فيه. قال أعيدوها، فإن هؤلاء قوم ضماد، فإن النبي قد بايعه على نفسه وعلى قومه. يعني حتى القبيلة في بعض الألفاظ أنها آمنت بهذه المبايعة. ولذلك أحبتي الكرام، إن الحمد لله هي ديباجة نسمعها كل يقولها. والله الذي لا إله غيره، أقسم بجلال الله أننا لو نتأمل الشريعة كتابا وسنة، الألفاظ النبوية. الحين بعض الناس تلقى في تويتر وفي بعض وسائل التواصل تأتيك أحيانا ألفاظ وبعضها تنسب على أنها أحاديث. طبعا طالب العلم والذي يفهم في ذلك يفرق بين الحديث وغير الحديث، لكن حتى العامي في الجملة تلقى بعضهم يسأل يا شيخ أنا جاني مقطع، جاني حقيقة كلام يقال أنه حديث، وإذا تثبت وجدت أنها ليس بحديثا.
او قد يكون موضوعا مكذوب على النبي عليه الصلاة والسلام. انا اتصور، حياك الله مرحبا، الله يكرمك واحدة، انا اتصور ان السبب والله اعلم، السبب هي قضية واحدة، ان هذا الوهج نور النبوة هو الذي يحرك هذا الباب. لو تتركها الى بعد وهذه السيرة العطرة هي كلها كلام للنبوة، كلام النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. حنا كنا معكم في الأسبوع الماضي تحدثنا عن الإيذاء الذي حدث للمسلمين بعد إسلامهم وذكرنا نماذج، ثم تكلمنا عن الفرح والهدية التي أهديت للمسلمين في إسلام حمزة وإسلام عمر رضي الله عنهما، ثم بعد ذلك انتهينا على أننا سنذكر لماذا النبي والصحابة عليه الصلاة والسلام رضي عنهم لم ينتقموا ولم يدفعوا هذا البلاء وهذا الإيذاء. أنا بسأل سؤال، احنا سمعنا بلال ما الذي حصل له، وسمعنا سمية وآل عمار ماذا حصل لهم. من الذي انتصر؟ الذي انتصر الحق ولا الباطل؟ الحق هو الذي انتصر. صحيح أن سمية قتلت وأبو جهل قطعا كان يضحك ومبسوط بأنه قتلها، لكن الذي انتصر في تلك المعركة الفردية انتصرت سمية، انتصروا آل عمار منذ أن وقف النبي وقال صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. هذه هي كلمة تكفي عن الدنيا كلها، وهو الدفاع الحقيقي من محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. الحق والباطل هي قضية يجب أن نفهمها. انتصرت الفكرة، يعني سمية امرأة واللي كان يعذبها أبو جهل، وأبو جهل قوي لكنه في ظاهره قوي، معه عتاد ومعه عدة ومعه قبيلة ومعه رجال، وهذه امرأة عزلة ليس معها احد الا الله جل في علاه، لكنها انتصرت بقوتها، انتصرت بالفكرة الموجودة، انتصرت بعقيدتها، انتصرت بإيمانها. ولذلك الأقوى، خذوها مني قاعدة، الأقوى صاحب الإيمان، الأقوى صاحب القيمة، صاحب المبدأ. عندك مبدأ والله أن تنتصر، عندك حق والله أن ستصبح الأول مهما حصل ما يحصل. ولذلك قريش تقف أمام عمار، أمام آل ياسر، ومع ذلك يموتون العائلة، وعمار يشوف أمه تموت في مكان عفتها رضي الله عنها، أول شهيدة في الإسلام، وينظر إليها، ويقتل أبوه بعدها بلحظات، ويذهب إلى النبي يا رسول الله استنصر لنا ربك. وهذا المشهد يخبره النبي أن سيبلغ هذا الدين ما بلغ الليل والنهار، كأنه يقول اسمع يا عمار، أبوك وأمك هم أصحاب الفكرة الأقوى، هم أصحاب الحق المنتصر، ولذلك انتصروا حقيقة وسينتصرون. أنا شبهت لكم الأسبوع الماضي الحق بالعملة الحقيقية والباطل بالعملة المزيفة. شوفوا، الحق عملة حقيقية، الباطل مزيف. إذا غشيت في امتحانك فأنت عملة مزيفة، إذا غش المقاول في البناء فهو والله عملة مزيفة. إذا الإعلام قلب الحقائق وانتصر لذاته ولشهوته وأصبح دابة يركبها الغرب والشرق، والله إنه عملة مزيفة. إذا الحاكم ما عدل وقدم حظوظ نفسه على الحق والإسلام والعدل، والله إنه عملة مزيفة. إذا القاضي لم يقضي بما أنزل الله والعدل، فهو والله إنه عملة مزيفة. العملة الحقيقية هي أن تصبح على الحق، حتى وإن كنت تظن أنك ضعيف. قد تكون أنت ضعيف في بدنك، ضعيف في منصبك، ضعيف في اسمك ونسبك، لكن إذا كان معك الحق فأنت الأقوى. ولو قابلت كل من يحملون تلك الألقاب الكبيرة، فليكن شعارنا وشعار شبابنا وشعار تجارتنا وشعار تعاملاتنا وشعار قضائنا وشعار الصحة وشعار البيع والتجارة، فليكن أنني عملة حقيقية أحمل حق ولست عملة مزيفة. هؤلاء زبد أهل الباطل، ولذلك فأما الزبد فيذهب إيش؟ جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. ولذلك الله قال في نفس الآية كذلك يضرب الله الحق بالباطل. شبه الله هذا المثل بالحق اللي يضرب في الباطل، لكن في النهاية قل جاء الحق وزهق الباطل، لأن الحق عملة كما قلت، عملة حقيقية غير مزيفة، ولذلك الحق ينتصر. والله العظيم لو أن الوقت يسع لأذكر من مشاهد التاريخ الحقيقية بالنصوص الصريحة أن الحق
في كل حالة من احواله منتصر. انتهى. واصحاب العملة المزيفة، انا قلت لكم في اكثر من لقاء انهم اصحاب مصالح شخصية، عندهم امورهم هم يريدونها، ولذلك قدموا المصلحة الشخصية على الحق. طيب ليش؟ انا وعدتكم لماذا النبي لم ينتقم الصحابة؟ الرسول عليه الصلاة والسلام اوذي، ابو بكر ضرب حتى لم تعرف ملامح وجهه، سمية قتلت، وياسر قتل، ابو عمار وبلال تعذب، وحصل هناك تعذيب للمؤمنين. لماذا لم ينتقموا؟ لم ينتقموا لسبب بسيط، النبي لم يلجأ للعنف ولا الصحابة، لانهم يقولون هذه ليست طريقتنا، هذه ليست سكتنا، نحن اتينا بالاسلام والسلم والامان، عندنا منهج ودين، نحن ما جئنا نقتل اهلنا. لما قيل لمحمد اقتلهم يا رسول الله، قال معاذ الله، حتى لا يقال بان محمد يقتل من؟ يقتل اصحابه. معقول اقتل جيراني واهلي واقاربي واعمامي؟ انا صاحب مبدأ وعندي حق، وهؤلاء جهلة والحق بعيد عنهم، انتظر اعطيهم النصح، اوجههم بكتاب الله وبسنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. نحن اصحاب عقيدة، هم الذين انزل الله عليهم الم تر الى الذين قيل لهم ايش؟ كفوا ايديكم، لا تمدون ايديكم. صحيح ان سيأتي بعدين اوامر انهم اعتدوا على من يعتدي عليكم، لكن الان كفوا ايديكم. وش نسوي يا رب؟ واقيموا الصلاة واتوا الزكاة، اقيموا الشعائر الاسلامية التي تقرب الناس منكم وتحققون فيها الامر. ايضا في امر ثاني، الرسول ما اراد ان ينتقم لسبب، لان الرسول يخطط ان يخرج من هؤلاء من اصلابهم من يقول ايش؟ لا اله الا الله. ولذلك الوليد بن المغيرة خرج لنا من؟ خالد بن الوليد. وابو جهل خرج لنا من؟ عكرمة. وتجد الصحابة هكذا يخرجون من اولئك الرجال الذين ماتوا، او بالمعنى ماتوا كفارا. لكن النبي صلى الله عليه وسلم، عمرو بن العاص ابن من؟ العاص بن وائل، وهذا عمرو صحابي جليل له في مشاهد التاريخ شيء كبير. ولذلك النبي شعاره انا لا يمكن ان اهين احد. ترى قريش جت عند محمد قالت له شف تبغانا نسلم؟ خل جبل الصفا ذهب، انت نبي، واسأل ربك مثل ما سأل عيسى ربه ينزل عليه مائدة، ومثل ما اصبحت عصا موسى ثعبانا، ومثل ما طلب غيره من الانبياء اطلب ربك يقلب هذا الجبل ذهبا. فنزل جبريل، الرسول ما دعا لم يطلب، فقال جبريل ان الله يقول ان سألت الله بما ارادوا جعل هذا الجبل ذهبا، لكن شوف عندك امرين، اما ان يكون ذهب فالذي لن يؤمن منهم سيموت على الكفر وله عذاب أليم، اللي ما راح يؤمن، وإلا يفتح الله لهم أبواب التوبة. وش رأيك يا محمد؟ تبغى نقلبه ذهب عشان تتحقق قوتك ونثبت رسالتك مثل ما طلبوا؟ الآن كن فيكون أمر الله، وإلا تصبر عليهم ونفتح لهم أبواب التوبة. قال لا، نصبر عليهم ويفتح ربي لهم أبواب توبته. رحمة نبوية. ولذلك لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم تشمل المؤمنين وغيرهم، بالمؤمنين هذا التخصيص رؤوف رحيم. ولذلك رحمة النبي بهذه الامة رحمة عجيبة، لكنهم مساكين الذي حرموا من الاسلام، حرموا من حق لا يعرفونه. ولذلك لا يمكن النبي صلى الله عليه وسلم يهين المسلمين، الى درجة ان عمر بن الخطاب لما قبض على عمرو بن عبد الشمس خطيب من كبار خطباء العرب في ذلك الوقت، هذه في غزوة بدر، واصبح اسيرا، كان اذا تكلم سكت العرب، لان الخطبة والشعر هي وسيلة الاعلام في ذلك الوقت، هي المنتدى الاعلامي، هي القناة الفضائية التي تصل للناس. قال عمر يا رسول الله اولا تخلع ثنيته، فكنا منه خلع ثناياه والله ما عاد يتكلم علينا. قال النبي لا يا عمر، لعله يقول كلمة تحمده عليها، انت اللي ستحمده. وفعلا لما ارتد المسلمون بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، وقف رضي الله عنه سهيل بن عمرو وهو اسلم بعد ذلك، وقف في العرب خطيبا قال يا قريش لا تكونوا اخر من امن واول من ارتد وانحرف عن الحق. فقال خطبة شهيرة حتى قيلت ان خطبة سهيل بن عمرو في ذلك الوقت مع موقف ابو بكر الصديق كانت احد الاسباب الكبيرة في اعادة الناس الى الحق والى الاسلام والى شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. الان حنا
من السنة الثالثة الى السنة السادسة بعد البعثة. طبعا وش وضع الصحابة؟ الصحابة بشر، والصحابة الان يعذبون، طبعا متأثرين نفسيا، تعبانين ومتضررين، هذا يضرب وهذا يؤذى، وسمية قتلت وعمار قتل. بلال كان يداس عليه عند الكعبة، يداس عليه دوس عند الكعبة. ولذلك ترى انا اقول اتحدى اي جهة تدعي ان عندها حقوق انسان تأتيني بحقوقها وتعرضها على ما فعل محمد بن عبد الله. اسمحوا لي بذكر لكم موقفه في السيرة توه، باقي له وقت لكن ودي اقولها الان. بلال مر عليه الرسول وهو يعذب، فاذا هو بيراه حاطين بلال في حديد، يعني مدخلينه في لبس من حديد كاملا مثل الدرع الكامل، والنار تحته، وهو في حر ماذا؟ في حر مكة، والنبي يلتفت اليه ويصبره وهو يقول احد ما عنده غير هالعبارة رضي الله عنه وارضاه. حتى قيل عبد من اهانتهم له انهم كانوا يجعلوا الاطفال يسحبونه في الشوارع في السكك اهانة له رضي. لكن الرسول ينظر اليه يقول صبرا، كأني برسول، كأنه يقول يا بلال انا اعرف انهم يشوفونك عبد وانك في نظرهم مالك قيمة، لكن اعدك انا محمد بن عبد الله ان ارفع لك من مقامك. يوم فتح مكة لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم وكسر الاصنام، وش وقف عند باب الكعبة، وقف الرسول فنظر في الناس، فيه الان كبار العباس وابو بكر وعمر وكبار الصحابة. قال النبي صلى الله عليه وسلم اين بلال؟ وين بلال؟ هذا مشهد مهيب. واسلم ابو سفيان في ذاك اليوم، من اعظم المشاهد ترى فتح مكة. فاذا بلال واقف، قال تعال يا بلال. بلال يرى نفسه انه لا شيء، رايح بعيد وهو ذو قيمة عظيمة عند المسلمين. فتقدم قال له النبي صلى الله عليه وسلم تعال يا بلال وصلي معي في الكعبة، والله لا يصلين احد معي في الكعبة الا انت. ويدخل قدام الناس ويناظرون الكفار، هذا صاحي، ويدخل ويصلي مع النبي داخل الكعبة فقط بلال. وطلع النبي صلى الله عليه وسلم ووقف، قال النبي تعال يا ابو بكر وتعال يا عمر، قفا عند الحجر. قم يا بلال اصعد على ظهر الكعبة. يا رسول الكعبة طويلة، قف ولتضع رجلك اليمنى على كتف ابي بكر ورجلك اليسار على كتف عمر. ويرفعونك الصحابيين الجليلين ويرفعونه، الناس يشوفون. حتى قال ابو جهل والله اني لتمنيت ان باطن الارض اليوم انها احب عندي من ظاهرها، ولا ارى هذا الغراب ينعق على ظهر هذه الكعبة. ويرفعه الصحابيين الجليلين ويرقى فوق بلال، والرسول يشوفه. قال يا بلال والله الذي لا اله غيره ان هذه الكعبة عند الله لعظيمة، ووالله انك اليوم عند الله اعظم واشرف منها. اذن يا بلال. اتحدى حقوق انسان على مستوى الدنيا ان تأتيني بمثل هذه المشاهد، ويصعد بلال وهو يرى ذلك المشهد المهيب، لان القضية قضية واحدة. فانزل الله جل وعلا يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله يتقاكم. الكرامة، العزة، المكانة، السؤدد، المجد، التقدم، والله ليست بهذه المشالح ولا بالارصدة ولا بالانساب ولا بالاحساب ولا بالالوان. والله الذي لا اله غيره انها التقوى فقط، وحسبك بالتقوى. اللهم اجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من المتقين. هذا المعيار النبوي الذي يعرف فيه مكانة هؤلاء الرجال. الصحابة طبعا تأثروا، قتل منهم من قتل، لكن في قضية مهمة. الرسول بدأ يركز على دار اسمها دار الأرقم. ودار الأرقم هي ترى كانت فكرة النبي، بقولها بالمصطلح المعاصر، يريد أن يضع دورات تدريبية يعد فيها الصحابة لازم يأخذون دورات، لازم نعدهم لمقابلة هؤلاء الذين اعترضوا وعاندوا واستكبروا وتكبروا وقتلوا وآذوا. فبالتالي ينبغي أن نعد لنا رجال نصبرهم، نكبر رؤيتهم في الحياة والفكر. فوضع النبي دار الأرقم. دار الأرقم أنا أسميها بالمصطلح المعاصر كرسي بحثي علمي، في دورات تدريبية، كورسات بالمعنى المعاصر يأخذها الصحابة يتعلمون ويتدربون. كم مدة هذه الدورة؟ 3 سنوات في دار الأرقم. دار الأرقم ابن أبي الأرقم
طيب وش هدفها؟ هدفها رفع الروح المعنوية، توسيع المدارك، تتعلمون تشوفون الاوضاع. انا اجزم انتم الان المشاركين في هالبرنامج قبل دخولكم يمكن معلوماتكم الاعلامية على الاقل يمكنها محدودة. الان اصبحت المصطلحات لانك دخلت في مكان مغلق فيه نوع من الدورة والتدريب. الصحابة النبي ركز على هذه القضية، يريد ان يعلم الصحابة اولا في توسيع المدارك، 3 زيادة الايمان، اقربكم من الله لان في خلوات. الان انا اعرف ان عندكم صيام اثنين وخميس وقراءة قرآن واوراد، يمكن البعض قبل البرنامج او قبل هالخلوة خلينا نقول او جزء من الفراغ لم يكن عنده مثل هذه العبادات. فزيادة الايمان في هذا المكان، ايضا حضن يجمعهم، مكان يضمهم، يجمع هؤلاء الفتية وهؤلاء الرجال المباركين. انت شايف التخطيط كيف يا جماعة؟ ترى الاسلام يتهم عند المستشرقين اننا ناس نخبط ومع السلامة. لا، قد يكون عندنا نماذج معاصرة او نماذج في التاريخ كانت تعمل خبط عشواء، هؤلاء لا يحسبون على الاسلام. الاسلام اسلام نظام، اسلام تخطيط، عندنا رؤية عامة وشاملة ودراسة. حنا كما يقول عمر لست بالخب ولا الخب يخدعني، ما حنا بدراويش. نعم نحن عندنا من الحلم والأناة والرحمة، وهذا أتكلم بصفة الإسلام عموما. الإسلام فيه التواضع فيه الأدب، لكن لا يعني ذلك أن أكون مغفلا، أن يطبطب على رأسي ولا أفهم. العمل ليس عشوائيا، في تخطيط، والنبي صلى الله عليه وسلم جالس يعمل. طيب المكان وين جالس يا رسول الله؟ في دار الأرقم. وش دار الأرقم دي؟ من هو دار الأرقم؟ الأرقم ابن الأرقم ابن أبي الأرقم، تراه شاب تدرون كم عمره؟ قال بعض اليوم اقرأ في الذهبي يقول ان عمره 16 سنة. اكبر من قال من المؤرخين واهل التاريخ والسير قالوا عمره 18 سنة. ولاحظوا ليش الرسول طيب يا محمد ليش ما تروح ببيتك؟ ليش ما رحت بيت ابو بكر؟ ليش ما شفت واحد من بيوت الصحابة الكبار؟ ليش هذا الشاب بالذات؟ ولماذا هذا الرجل بالذات؟ لسببين. السبب الاول طبعا لو راح النبي صلى الله عليه وسلم الى بيته والى بيت ابو بكر وكبار الصحابة علمت قريش وزاد الايذاء. فنحن نريد هذا الشاب لان لن يخطر على بال قريش ان محمد وهؤلاء الرجال الكبار بيجلسون عند شاب صغير. شفت دور الشباب؟ يا شباب احنا نضحك على انفسنا انك مراهق وان ما عندك فكر وانك مسكين وانك هذه حدودك. لا، ستحقق شيء اذا عرفت من انت، اذا عرفت انك شيء حققت اشياء. اما اذا كنت تعيش انك لا شيء لن تحقق ولا شيء. ولذلك هذه الدار تجمعهم، هذا الامر الاول. الامر الثاني ان دار الارقم ابن ابي الارقم هي موجودة في وسط قبيلته، كان بيته داخل البيوت حول الجبل الصفا، ولن تستطيع قريش ان تقتحم كل هالقبيلة وتأتي لها الشاب، ولو فعلت قامت عليها قبيلته ووقفت في وجهه وردته عن هذا الفعل الذي لا يمكن ان يقبل. طيب السؤال، وش نتائج هذه الدار اللي سميتها انا الدورات؟ نتائجها وش هي؟ لا، النتائج كبيرة. اللي ثبتوا مع النبي صلى الله عليه وسلم في كثير من المواطن هم الذين تخرج من هؤلاء الدار. 300 مسلم هم الذين وقفوا يوم غزوة حنين بعد 20 سنة من هذا الحدث، لما انكسر المسلمون وهرب الناس وجرى الناس، لم يثبت مع النبي الا من كان معه في دار ابن ابي الارقم. هم الذين وقفوا. اذا نفع فيهم هذه الدورة ونفع فيهم هذا الجلوس. طيب ماذا عمل النبي صلى الله عليه وسلم لهم؟ اعطاهم دورات متكاملة صلى الله عليه وسلم شاملة لكل امور الحياة. اولا بث فيهم روح الجماعة، حب الاخاء، حب التعاون والمواساة، خلني اسميها بالمصطلح المعاصر روح فريق العمل الواحد. استطاع النبي صلى الله عليه وسلم ان يعلمهم كيف نعمل مع بعض، وهذه ينقصنا في كثير من اعمالنا، حتى اعمالنا احيانا الدعوية والخيرية ينقصنا اننا ما عندنا روح الفريق الواحد في كثير من الاحيان. نبغى فريق الرجل الواحد. وسترون انتم الان في هالبرنامج لما زادت المعرفة وتقربتم من بعض وعرفتم شخصيات بعض، اصبح عملكم اليوم افضل من امس قطعا، والاسبوع هذا افضل من اللي قبله والقادم ان شاء الله احسن. والسبب من الاسباب ان هناك روح ايضا تعلموا في هذه الدار سلامة القلب. هذه السلامة والقرب من الله. ترى سلامة القلب والله كما قال الله وما يلقاها الا الذين صبروا وما يلقاها الا ذو حظ عظيم. علمهم النبي صلى الله عليه وسلم رؤية واسعة للعالم، تعلموا رؤية العالم سياسيا وغير ذلك،
وينزل القرآن. شوفوا الحكمة، شوفوا الشريعة، شوفوا هذا الدين، دينكم عظيم والله العظيم، يحق لنا ان نفتخر بهذا الدين. وينزل القرآن يغذي هذه المعاني. والعصر نزلت فيها اللحظة ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات ايش، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، التعاون والقرب من الله تبارك وتعالى. وتنزل سورة الروم. طيب ايش علاقتنا بالروم يا رب؟ الف لام ميم، غلبت الروم في ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، لله الامر من قبل ومن بعد وبذلك فليفرح المؤمن. كل هؤلاء يسمعون الايات تنزل على النبي صلى الله عليه وسلم. يا رب ما علاقتنا بالروم؟ لا، نريد ان نعلمكم ان لا بد ان يكون عندكم ثقافة عامة وتعرفون ما الذي حولكم. نعم انتصرت الفرس على الروم، لكن سيأتي يوم تنتصر الروم على الفرس وفي بضع سنين. حتى أن ابو بكر الصديق لانه فهم، لانه جلس في هذه الدار وتعلم، بدأ يراهن، يقول اتحدى من يراهنني على ان الروم ستنتصر على الفرس. ثقة لما نزلت هذه الآيات. وكان عندهم التوحيد الذي تعلموه والإيمان الذي ازداد عندهم. الصحابة فاهمين، عارفين القضية، يعيشون لها. ثم تنزل سورة الأنعام. شوفوا العظمة. سورة الأنعام تتكلم عن عظمة الله، عن عظمة قدرته. سورة الأنعام نزلت في كوكبة، هي السورة الوحيدة من الطوال التي نزل معها 70,000 ملك. يقول النبي كما في الصحيح نزلت سورة الأنعام معها كوكبة من الملائكة ولهم زجل من التسبيح. ونزلت على النبي في الليل حتى التوقيت تحديدا. وتنزل الآيات كلها عظمة لله جل وعلا. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. وفيها وله ما سكن في الليل والنهار. وفيها قول الله قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ويتقوون إيمانيا. شوف كيف ربي حتى القرآن ينزل يتواكب مع الأحداث، يتواكب مع واقعهم، لأننا نريد تثبيتكم أيها المؤمنون. يا جماعة اقرأوا القرآن. القرآن هذا مو بجرايد. القرآن هذا مو صنع بشر، صنعي ولا صنعك، هذا كلام الله. القرآن يجب أن يكون منهج حياة يؤصل ويعزز. تعلموا حب بلدهم، وتنزل عليهم سورة هود وبعدها سورة يوسف وتعلمهم. سورة هود يا جماعة ذكرت اغلب الانبياء وثمود وعاد، وذكرت موسى ومع فرعون، وذكرت نوح، وذكرت النبي صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك تختتم فاصبر ان العاقبة للمتقين، ان الله لا يضيع، فاصبر ان الله لا يضيع اجر المحسنين. ويأتي كلام للنبي في اخر السورة وكذلك نقص عليك من انباء الرسل ما نثبت به ايش فؤادك. تثبيت للنبي عليه الصلاة والسلام وحب البلاد. يوسف عليه السلام من اللي آذاه؟ إخوانه، وفعلوا فيه الأفاعيل. ولما راح إلى قصر العزيز اتهمته زوجة العزيز بأنه أراد أن يفعل بها وأنه تعدى عليها. ومع ذلك لما دخل السجن وجلس يعبر الرؤى للمساجين وسمع به الملك قال ائتوني به. ولما عبر الرؤيا قبل خروجه من السجن يقدر يوسف ما يعبرها لهم، ويقدر يعبرها ولا يعطيهم خطة. ترى يوسف عبر الرؤيا وعطاهم خطة للعمل الاقتصادي. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم. جالس الآن يحط خطة اقتصادية للبلد. كيف يا يوسف؟ هذول آذوك، طردوك من بلدك وسجنوك، ومع ذلك جالس تحاول تعزز القضية. نعم أنا أحب الإصلاح، أنا أحب بلدي، أنا أحب الأمة، وهذا هو المنهج اللي ينبغي أن يكون. لا نقدم شهواتنا وقضايانا الشخصية على قضية الدين. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. هؤلاء هم. والقرآن ينزل. يا جماعة أنا بأكد على قضية القرآن أقسم بالله لو نتأمل في سورة الفاتحة. بعضنا يقول يا أخي ما أفهم القرآن. يا أخي الكريم أنا أقول اقرأ القرآن. تكرارك للقرآن قال الله فاقرأوا ما تيسر ايش ما تيسر منه. اقرأ ما تيسر. مع كثرة القراءة سيرق القلب، وقطعا سترى نفسك تعيش هذه الروح كما سماه الله تبارك وتعالى. طيب من هم هؤلاء الذين خرجوا في يعني لما نزل القرآن ينزل على هؤلاء الصحابة، ثم تنزل في معمعة هالأحداث نزلت ايش؟ نزلت سورة المطففين. طيب ايش دخلنا في المطففين؟ المطففين تتكلم عن ايش؟
اولها ويل للمطففين الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون، عن الكيل والتطفيف فيه. طيب ما العلاقة؟ عشان نقول للعالم ان محمد جاء لاصلاح كل جوانب الحياة، الجانب الاقتصادي وجانب البيوع والجانب الشرعي وجانب الاسرة وجميع جوانب الحياة. ومحمد صلى الله عليه وسلم ينطلق من هذا القرآن الكريم، ورسولكم عليه الصلاة والسلام جاء بهذه الرسالة العظيمة. طيب من يعرف عن ابن ابي الارقم شيء؟ وش تعرفون عنه في التاريخ؟ هو عمره 17 سنة صح؟ مات متى هو؟ متى توفي؟ مات عمره كم؟ مات عمره قرابة بضع وثمانين، يعني 83 سنة تقريبا، ادرك خلافة عثمان. لكن في التاريخ وش تميز فيه؟ تميز بالوفاء والعطاء وفتح البيت كريم. يا اخي قدم شيء، قدم مثل الارقم ابن ارقم، افتح بيتك، قدم امرا تخدم فيه الاسلام، لا تقول ما اقدر. ترى ابن ابي الارقم لم يذكر عنه، ما هو صحابي اسلم رضي الله عنه، توفي عمره في 80، ومع ذلك هذا البيت لما جاء المهاجرون واقبلوا على المدينة، الرسول ماذا قال للانصار؟ الرسول اخى بينهم ولا لا؟ تقاسموا الدور وتقاسموا الاموال، بل حتى الزوجات طلق بعضهم نساءه وتزوجها اخوه المهاجري. الا الارقم النبي اشترى له بيتا، قال تعال اشتروا للارقم ابن الارقم دارا فانه قد اوانا في مكة، نبغى نرد لك الجزاء، انت وفي ومحمد اوفى صلى الله عليه واله وسلم، حتى يعلمنا محمد عليه الصلاة والسلام هذا المبدأ. العدد الان بدأ يزيد، والمسلمين يدخلون، والدين ينتشر، وقريش مذهولة، قريش ما هي مصدقة الموضوع. لازم نوقف القضية، وحنا الان بنضيع. محمد ينشر دينه، وتجارتنا تبي تروح، ومصالحنا ستنتهي، والنبي صلى الله عليه وسلم عنده مبدأ وعقيدة حب لهذا الدين. يا جماعة الحق ثابت، الحق والله العظيم ثابت. افعل الجميل مهما استطعت، ازرع جميلا ولو في غير موضعه فلا يضيع جميلا اينما زرع. وش لجأت قريش الى ايش؟ شبه الان حست انها خسرانة، لجأت الى المفاوضات. الان تبي تدخل في مفاوضات، قالت وقفوا الايذاء خلاص، ونبغى نفاوض في عدة جهات. تفاوضين من يا قريش؟ قالت بنفاوض ابو طالب، هو اللي حاميه عمه ورجل له مكانة، ونفاوض محمد ايضا صلى الله عليه وسلم. طبعا المفاوضات قائمة على الاغراءات والمساومات. خذ مال، تعال يا محمد، طيب اعبد ربنا سنة آلهتنا ونعبد آلهتك سنة. لكن شوفوا بقول لكم شيء، ترى قد يستطيع الانسان يصبر امام الايذاء، يمكن عند الاذى يقول ما اتنازل عن ديني، لكن احيانا والتاريخ له فيه شواهد قد لا يستطيع الانسان يصبر عند الاغراء. مال دنيا قد يخور، عند المساومات يمكن تفكر، خاصة لما تكون مساومات انت ما تعرف الصح من عدمه، قد تقع دون ان تشعر. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا كيف نقف امام الفتن والاغراءات والمساومات. عرض على النبي كل شيء. الصحابة رضي الله عنهم اختبروا، ترى الله جل وعلا اختبرهم بهالفتن العظيمة، اختبروا في الشدة وفي الرخاء، اختبروا بجميع المفاوضات، ولذلك نجحوا رضي الله عنهم وارضاهم. ايذاء ومفاوضات. قريش فلست، تخيلوا قريش ما عاد عندها شيء، افلست تماما. قريش هي الان الاصل هي قوية، لكنها ضعيفة لما عندها فكرة، ما عندها شيء. ومحمد وصحابته القلائل في ذلك الوقت في نظر قريش انهم ضعفاء، لكن محمد قوي بالايمان وقوي بالفكرة وقوي بالعقيدة. طيب من نروح له؟ نروح لابو طالب ونفاوض ابو طالب. راحوا لابو طالب، قال يا ابو طالب احد امرين، اما ان توقف محمد او تسلمه لنا. 3 مرات تخيلوا وفود تروح لابو طالب. من اللي راح؟ شوفوا الجاهية اللي راحت، شوفوا المجموعة اللي ذهبت. ذهب 7: ابو جهل، ابو سفيان، اسماء ثقيلة في قريش، ابو سفيان، عتبة بن ربيعة، شيبة بن ربيعة، الوليد بن المغيرة، العاص بن وائل، ابو البختري بن هشام، وكل هؤلاء كبار قريش. يلا مشينا نروح لابو طالب. الموضوع زاد عن حده. يا ابا طالب، شوفوا دخلوا على ابو طالب، ابو طالب عمره 90 سنة، رجل كبير. يا ابا طالب كف عنا ابن اخيك، ان ابن اخيك سب الهتنا
وعاب ديننا، فإما أن تكفه عنا أو تخلي بيننا وبينه، يا منعه مننا ولا خلي الموضوع علينا احنا، أنت اللي حاميه. أبو طالب يبغى يلطف الموضوع، قال يصير خير، اتركوا الموضوع لي. رقق يعني لطف الجو. اطلعوا يوم راحوا قالوا لعب علينا، ما طلعنا بشيء، سكتنا واصبروا معليش وطلعنا بدون شيء، خلينا نروح ثاني مرة نتفاهم معه، وش الكلام الفاضي هذا. جو وفد ثاني ورجعوا ودخلوا عليه، قالوا شوف الافلاس، خلاص افلست قريش، ما عاد عندها شيء، يعني كل شيء انتهى. فاقبلت عليه قالت يا ابا طالب جئناك في الاولى فاسكتنا، قلت لنا كلام زين ومشينا لك، اما الان فانا قد جئناك معنا عمارة، جايب معهم شاب ابن الوليد ابن المغيرة، احسن عيال الوليد ابن المغيرة، ان هذا الشاب من افضل فتيان قريش نسبا وجمالا وعقلا. طيب وش تبغون، وش المطلوب؟ خذ هذا الشاب، خذ هالولد عمارة ولدا لك بدال محمد، خذه لك ينفعك، وعطنا محمد نقتله. قال والله ما انصفتموني، اعطيكم ولدي تقتلونه وتعطوني ولدكم اربيه واغذيه لكم؟ هذا ظلم ولا اقبل، انتم مجانين. ثم قال لهم والله لن اعطيكم اياه ابدا. قال يا محمد اذهب وافعل ما شئت وافعل ما تريد ولن اسلمك لهم. واطلعوا وهم ما هم راضين. ثم رجعوا له. شوف الفكرة، انا اكرر على قضية واحدة، ان صاحب الفكرة لا يمكن ان يغلب اذا كانت فكرته على حق. يا اصحاب الحق، يا اهل الايمان، يا اصحاب نهضة الامة، يا مصلحون بحق، اقول لا تهتز وانت تحمل الحق معك حتى ولو كنت ضعيف. الحق غالب غير مغلوب، الحق منتصر غير ضعيف وغير منهزم وباقي. طيب علموا الابناء يا جماعة، قولوا لعيالكم وانتم قولوا لابنائكم. انا بلغني اليوم من بعضكم جاءهم ابناء، ربوا ابنائكم هؤلاء الشباب، قولوا لهم ترى الحق سينتصر حتى وان كانت باعه قلة، وترى الحق له العاقبة حتى وان كان في بلد ولا عند بشر ضعفاء، لان الحق هو الحق الذي سينتصر. المرة الثالثة رجعوا له، لكن هالمرة جايين السبعة نفسهم عيونهم تولع شرار نار. الموضوع تغير، دخلوا على نفس السبعة ولما قابلوه قالوا يا ابا طالب، تغير الكلام، ان لك شرفا وسنا بيننا، احنا نعرف مكانتك وعمرك وقيمتك، وان ابن اخيك قد اذانا ولن نصبر عليه بعد اليوم، فاما ان تكفه عنا. قالوا كلمة اول مرة يسمعها ابو طالب، هزته. قالوا اما ان تكفه عنا واما ان نحاربك ونحاربه ونحارب بني هاشم حتى يهلك احد منا، والله ما نعد نصبر عليك. طبعا ابو طالب يناظر كأنه يقول لهم هؤلاء كيف قالوا هالكلام؟ ما تدرون انا من؟ انا ابوي عبد المطلب اللي وقف امام ابرهة، اللي قال البيت ربنا يحميه. انا جدي قصي بن كلاب وفهر اللي جمع قريش كما قلت لكم هي من التقرش من التجمع، انا صاحب المكانة. كيف؟ اهتز ابو طالب والكلام اثر، وواضح انهم جادين وان الكلام اللي يقولونه ما فيه لعب. الموضوع سينتهي على هذا الموضوع، يا تغير ما فعل ابوك. قال ابو طالب يا عقيل ولده اذهب الى محمد وناديه الي، خلينا نشوف الحل. وراح عقيل وطلع ونادى، دخل النبي صلى الله عليه وسلم. فلما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قال له ابو طالب اجلس يا ابن اخي. وجلس النبي صلى الله عليه وسلم بكل ادب، وجلس ابو طالب يحكي له القصة. جاءوني قريش 3 مرات، المرة الاولى قلت لهم كذا، الاخيرة هددوني، ثم قال له كلمة يا ابن اخي ابقي على نفسك وعلي ولا تحمل عمك ما لا يطيق. انا ما عاد اقدر، لانهم وقفوا هؤلاء سادة وانا لي قيمتي والرسول يناظر فيه. شوف الادب مع عمه، لانه حمل اسلام وما تكلم. ثم نزل راسه النبي صلى الله عليه وسلم وناظر في ابو طالب ما عاد تكلم. قال الرواية المشهورة وطبعا هي ضعيفة لكن شاهدها صحيح، قال يا عم والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على ان اترك هذا الدين والله ما تركت حتى يظهره الله او اقتل دونه. والله لا يمكن. الشمس والبدر في كفيك لو نزلت ما اطفأت فيك ضوء النور والنار. انت اليتيم
ولكن فيك ملحمة يذوب في ساحاتها مليون جبار. والله يا عم لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري ما تركته حتى يظهره الله او اقتل دونه. وش معنى الكلام؟ يقول له الرسول صلى الله عليه وسلم النهار نصف اليوم والليل هي النصف الاخر، بمعنى لو اعطوني نصف اليوم نصف الدنيا والنصف الثاني الليل تشرق الشمس تشرق على كنوز وعلى نساء وعلى فسح وعلى سياحة وعلى ملك وعلى اموال وعلى متع الدنيا، والليل يظلم كذلك عليها. لو اجتمعت كلها وقدمتها قريش لي هدية وقالت خذ يا محمد لكن تسكت عن هذا الدين، والله ما تركت هذا الدين ابدا. النبي صلى الله عليه وسلم ينظر الى عمه وينتظر ردا منه، لكن لا يريد ان يتنازل عن هذا الحق الذي معه. سكت ابو طالب واذا بالنبي يسكت يبكي صلى الله على محمد عليه الصلاة والسلام، يبكي. انا كأني بهذا البكاء انا جالس اتخيل الان، والله اني اتخيل الرسول يكلم عمه، حسيت انه يقول يا عم اظلمت الدنيا في وجهي، يا عم انت الذي حميتني يوم قلت قم يا ابن اخي فافعل ما شئت فاني ساقف دونك ومعهم، يا عم يوم اشتد الاذى تقول لي هالكلمة. فاذا بالرسول يبكي، فقام النبي صلى الله عليه وسلم ينظر اليه ولم يستطع صلى الله عليه وسلم ان يتحدث او يقول شيء، ثم قام. شوفوا بكاء النبي هنا وش يدل عليه؟ اتحدى. هذه هي قمة العظمة. جيبوا لي شخص عنده اصرار وتحدي وحزم وعنده رقة ورحمة في نفس الوقت. شوفوا التوازن، شوفوا التوازن عند رسولكم صلى الله عليه وسلم. فالحق قوي لكنه دمعته قريبة رحمة. بعضنا عنده اصرار وقوة لكن تأخذه وتنحى به الى القسوة، وبعضنا ما عنده قسوة لكن عنده ضعف الى انه لين. لا، الاسلام اعتدال، الاسلام امزج. هذا مقام الرضا، مقام الرحمة شيء ومقام الحزم شيء. وحنا اهل السنة دائما وسط، حتى في عبادتنا لله بين خوف ورجاء، والمحبة رأس، كذلك بين رحمة وبين حزم حتى يصبح عندنا نوع من التوازن. ولذلك سليمان عليه السلام ماذا قال للهدهد؟ قال ما لي لا ارى الهدهد ام كان من الغائبين. وش قال؟ لا اعذبنه او لاذبحنه، العذاب او لاذبحنه او ليأتيني بسلطان مبين. يقول ثلاثة اشياء، اما انه خانني خيانة هذا بذبحه ما عندي حزم، واما خرج بدون استئذان لكن ما في خيانة هذا بعذبه، واما يأتيني ببرهان سلطان دليل على ان روحته كانت لعذر وانا اقبل عذره. وهنا يأتيك مسألة التوازن ومسألة قبول مثل هذا. يا جماعة نحتاج الى ان نكون عندنا هذا التوازن في حياتنا، وانا اخاطب خاصة الشباب والبنات بالذات. لا تأخذك العاطفة، ترى العاطفة لوحدها تهلك. العاطفة يجب ان تكون ممزوجة بالعقل حتى يكون تعطي نوع من التوازن، والعاطفة والعقل يجب ان تكون تحت غطاء ايش؟ الشريعة والدين، فتصبح المظلة تمشي صح. رأسك دينك وفي عاطفة هنا وفي رحمة، ما عندي مشكلة، انا عندي عاطفة وعندي حزم، لكن الشريعة الاسلامية هي التي هي الرأس التي تدير كل ذلك. قام النبي صلى الله عليه وسلم فخرج عليه الصلاة والسلام، ولما طلع جلس ابو طالب يفكر. تخيلوا ابو طالب الرسول يبكي وناظر عمه، قام وطلع، وابو طالب جلس محط يده على راسه يفكر. قال عقيل قم نادي محمد خليه يرجع، رجعه لي. وخرج عقيل قال يا محمد تعال ان ابي يريدك، عقيل بن ابي طالب. فلما دخل وجلس بين يديه فقال له يا ابن اخي اذهب فقل ما شئت فانا معك ولن اتركك ابدا. هزه الرسول بالحق ولا ما هزه؟ شوفوا المبدأ، الرسول ما قال خلاص يا عم اللي تبغى وانا خايف عليك ولا ودي الحقيقة تتأثر ومكانتك، انا عندي حق انت لك قيمة يا عم، لكن الحق اللي معي اغلى منك، ديني والله اغلى يا عم ما اقدر. لكنه تأدب ما كلم عمه تهتز لانه ثابت على مبدأ، ما قال شيء. ناظر الى عمه وقال والله يا عم لو وضعوا الشمس هنا والقمر هنا لن اتركها، الموضوع انتهى. ويخرج وفكر تعال يا ابن اخي افعل ما شئت، امش في طريقك فانا معك ابدا لن اخذلك، لانك صاحب مبدأ وصاحب حق. الثبات والتحدي
التنازل ترى هو اللي يذبحنا. تنازلنا عن عباءة المرأة، قالوا معليش نزليها على كتفك شوي، ما هي بعيب ولا هي بحرام. ثم قالوا يلا ما يعني الحمد لله حاطتها على كتفي. ثم قالوا خلوها شوي مخصرة يعني موضوع سهل. ثم بعدين خلوها منقشة. ثم اصبحت العباية تحتاج الى عباية. جينا الى شبابنا، ومرة من المرات تجد الشاب مرة عادي ينطل غترتك واطلع، ومرة يا ابن الحلال عادي يصلح قصتك بطريقة معينة وامشي بطريقة معينة. حتى جينا شفنا حلاقين فرد وقص وصبغات. مين هذا؟ مشغل ولا حلاق؟ حلاق رجال. يا جماعة هذه التنازلات قد تجعلنا ننفرط، ثم نتنازل عن مبادئنا على مستوى دولي، على مستوى شخصي، على مستوى عام خاص، ثم تصبح الأمة في مؤخرة القافلة ما لها قيمة وراء، والناس سابقتنا في كل شيء. القمة ليست بالتنازل إلى الرديئة، بل الفضيلة هي التي ترفع. ومع ذلك النبي لا يتنازل ولا يقبل هذا التنازل صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. قال عمه أبيات أبو طالب اشتهرت: والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى وسد في التراب دفينا، فاصدع بأمرك ما عليك غضاضة، وابشر وزد فإنك في بيننا في أعيننا، أو كما قال الشاعر. ويقول انتشرت وأصبح الناس ناظرون أبو طالب وينظرون لهذا الرجل أنه رجلا صادقا له قيمته. ثم بعد ذلك كلمة كبيرة قالها، أنا أقول لكل كبار العائلات: يا كبار العائلات، يا كبير الأسرة، يا كبير وسفير ولا يا وزير في المغرب العربي، في اليمن، في باكستان، في السودان، في السعودية، في الخليج، يا كبراء العائلة، يا أسر، يا قبائلنا، كل عائلة لها كبير، وكل بيت فيها ناس رجل يرجع إليه وشخص له قيمة، رجل أو امرأة. أين دوركم؟ هذا عم النبي يقف عم النبي كافر ويساند الحق. ساندوا الحق، أعينوا شبابكم، عيالكم، أبنائكم، الذي عنده همة، تميز في دراسة، تميز في عمل، تميز في تجارة، تميز في طاعة، قفوا معه، كونوا للحق سندا قويا بعد الله جل وعلا. كبار القوم، حكام، أمراء، وزراء، سفراء في كل بلد. أنا أناشد الأمة المسلمة كلها، السعودية، الخليج، آسيا، أفريقيا، أوروبا، في كل مكان. شوفهم ثلاثة أعمام النبي، ثلاثة الذي رآهم النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة: العباس وأبو جهل الذين كانوا حول النبي عليه الصلاة والسلام، وأبو لهب. أبو طالب والعباس وأبو لهب، أبو طالب والعباس وأبو لهب، أعمام النبي. العباس موقفه مو واضح، متردد، لا مع ولا ضد. وأبو لهب موقفه سلبي، ضد. وأبو طالب مع. اختر واحد من هؤلاء الثلاثة، اختر موقعك. لا تقل مكانتي الاجتماعية، موقعي التجاري، موقعي الوظيفي، لا، الحق يجب أن ينصر. هنا أصبح الأمر واضح. أبو طالب انتهت المفاوضات معه، طيب وش نسوي؟ باقي نفاوض من؟ نفاوض محمد صلى الله عليه وسلم. راحوا نفس السبعة وأرسلوا، اجتمعوا عند الكعبة: ايش رايكم؟ ماذا نقول لمحمد؟ فقالوا بنرسل له عتبة ابن ربيعة لأنها أكبرنا سنا وهو أقرب واحد لأبو طالب، في علاقة خاصة بينه وبين أبو طالب. قالوا شف، اذهب لمحمد وأخبره بما عندنا، تفاوض معه. وقام عتبة وانطلق إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. الرسول عند الكعبة في ملحظ ما لاحظته من يوم بدأنا، إذا دور الرسول وين يحصلونه؟ عند الكعبة. وش يسوي يا جماعة؟ يا جماعة الصلاة كلما دخل عليها زكريا وين؟ محراب، مو في السوق ولا هو في الشارع ولا هو على التلفزيون. كلما دخل عليها زكريا المحراب، صيغة مبالغة، وجد عندها رزقا. فنادته الملائكة: زكريا وين؟ وهو يتمشى وهو على الساحل وهو بسياحة، قائم يصلي. وهذا رسولكم، كل ما بحثوا عنه وجدوا عند الكعبة. الله أكبر، حاميم، يقرأ. يا جماعة الصلاة، نشتكي عندنا مشاكل، صح؟ في مشاكل عندنا، في ديون، في مشاكل زوجية، مو بلنا عيال في السجون بعضهم مأسورين،
مو عندنا مشاكل في سوريا عامة كالأمة؟ مو عندنا مشاكل خاصة؟ ما عندنا مرضى في المستشفيات؟ ما عندك مشكلة شخصية؟ ما عندك هم وطفش وقلق؟ يا أخي الكريم، كل هالمشاكل ودين كلها تنتهي بإذن الله إذا لجأت إلى الله. فالزم يديك بحبل الله معتصما فإنه الركن إن خانتك أركانه. الله يقول يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر الصلاة. لكن لاحظوا ايش قال الله؟ وإنها لكبيرة. هي كبيرة إلا على من؟ على الخاشع اللي يعرفون قيمتها. أقسم بالله ستحل كل مشاكلك، ما أقول بعضها، كل مشاكلك إذا كنت قريب من الله في هذه الصلوات. الرسول في كل مشهد يبحثون عنه فإذا هو عند الكعبة يصلي يطوف يتعبد، فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم. هذا أمر. الأمر الثاني اللي لقوه عند الكعبة لأن الرسول مندمج مع الناس، ما هو منعزل ساكن بابه ولا حد يجيني. طيب كيف أتفاهم مع الناس؟ انزل مع الناس، ادخل تبسط للناس، افتح بابك، قابل خلق الله، استمع للرأي الآخر. المهم أنت عندك حجة وعندك حق، قل الذي عندك وتدين الله تبارك وتعالى به. ثم ذهب عتبة وقال يا محمد إني أريدك في حديث، أنا استأذنك أبغى أكلمك. شوف الرسول صلى الله عليه وسلم يناظر فيه، ما قال هذا كافر وبيشغلني عن صلاتي وعن عبادتي. قال النبي صلى الله عليه وسلم قل يا أبا الوليد تفضل أسمع لك. ناداها بكنيته. شفتوا الأدب؟ شفتوا رقي الحوار من النبي صلى الله عليه وسلم؟ اليوم يقولون أن الحضارة الغربية الحديثة تقول نحن عندنا رقي في الحوار، وعندنا احنا رقي في التاريخ، بل في شريعتنا، بل في ديننا. قل يا أبا الوليد أسمع لك، تفضل تكلم، عطني اللي عندك. قال يا ابن أخي إنك منا حيث علمت أن تعرف مكانتك من العشيرة والنسب، وإنك جئت قومك بأمر عظيم لم يأتي به أحد من العرب، فرقت جمعنا وشتت شملنا وسبيت آلهتنا. ماذا تريد يا محمد؟ إني أعرض عليك بعضا من الأمور فاقبل منها ما شئت. أنا بعرض عليك، إن كنت تريد مال أعطتك قريش مالا حتى تملك أموال الدنيا، والرسول يناظر فيه. إن كنت تريد جاها، تبي ملك، تبي تسودنا، سودناك خليناك رئيسنا. إن كنت تريد زواجا زوجناك بأجمل فتاة، كانك قصدك النساء زوجناك بامرأة جميلة عظيمة. ماذا تريد يا محمد؟ الرسول ناظر فيه. يوم خلاص قال له النبي صلى الله عليه وسلم أفرغت يا أبا الوليد؟ خلصت؟ أعطيتني هذيت، قلت اللي عندك؟ أفرغت يا أبا الوليد؟ شوفوا رقي الحوار. أفرغت يا أبا الوليد؟ انتهيت من كلامك؟ يا جماعة إذا أردت أن تصل إلى قلوب الناس فليكن لسانك رطبا بالكلام المعسول، مو بالخور والخنوع والتنازل، لا، لكن دينك يقول تأدب. ولذلك الله يقول قول له قولا ايش؟ لينا. فرعون لعله يتذكر او يخشى، وابراهيم يخاطب ابوه كافر هو اللي يصنع الاصنام. يا ابتي اني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني اهدك صراطا سويا. يا ابتي لا تعبد الشيطان. يا ابتي اني اخاف ان يمسك عذاب، الى اخر الايات. فقال افرغت يا ابا الوليد؟ قال نعم. قال اذا استمع مني. ثم قال النبي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شوفوا الايات. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. الحين عتبة يناظر ويستمع للنبي صلى الله عليه وسلم. تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. وبدأ يقرأ حتى قال قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. كأنه يقول السماء والأرض طاعت ربها، وان جاي تعطيني تغريني بأموالك ودنياك. ثم قرأ بعد ذلك فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. يوم جاء الرسول يكمل قال له يا محمد
على رسلك. والرسول يبغى يقرأ، ثم تقدم ووضع كفه على فم الرسول. يا محمد، مسكر فمه، ناشدتك الله والرحم ألا تكمل ما تقول، أرجوك اسكت. كلام أثر، قرآن أثر الكلام. ناشدتك الله والرحم لا تتكلم يا محمد. يقول هو ربيعة: والله إني خشيت أن الصاعقة تنزل ومحمد يتكلم. القرآن يا جماعة. أبو جهل تأثر بالقرآن، وربيعة تأثر بالقرآن، والوليد بن المغيرة تأثر بالقرآن. حنا ليش ما نتأثر بكلام الله؟ كم نقرأ سورة فصلت من مرة، وكم نقرأ. لماذا القرآن أصبح عندنا ما له قيمة؟ أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ القرآن يحتاج إلى تدبر. ناشدتك الله والرحم يا محمد لا تقرأ، اسكت يا محمد. والنبي صلى الله عليه وسلم يسمع. أبو سفيان شاف أبو الوليد هو راجع ربيعة، يوم شاف أبو سفيان قال: والله لقد أتانا بوجه غير الذي ذهب به. جاه بلا هذا، تغير وجهه. أبو سفيان يشوفه، فلما أقبل هو حاط يده كذا قال: يا قوم، والله إني سمعت منه كلام له لحلاوة وعليه طلاوة، وإن أعلاه لمثمر، وإنه يعلو ولا يعلى عليه. أنا قال كلام الرجل هذا. ثم اسمعوا ايش قال: يا قريش، أطيعوني هذه المرة واعصوني في غيرها، أنا لكم ناصح. اسمعوني بس هالمرة، أطيعوني هذه المرة، أطيعوا أبا الوليد واعصوني بعدها. خلوا بين الرجل وبين ما يريد وما يدعو إليه، فوالله إن له لأمرا عظيما. يقول نصيحة، والله إني سمعت منه كلام، أنصحكم خلوا بينه وبين ما يدعو، فهذا الرجل له أمر عظيم. التفتوا عليه قالوا: أجننت؟ أسحرك محمد بكلامه؟ ماذا تقول أنت؟ قال: يا قوم، اسمعوا الكلمة، شوفوا الكلام العقل، حتى لو كان مجانب الإيمان، لكن العقل الحق حق. قال: يا قوم، عندي لكم رأي، اتركوه للعرب، يعني خذوا العرب يأخذون حقهم منه، مو بنتم قبيلته، اتركوه للعرب، فإن تخلصت العرب منه تخلصتم منه، وإن انتصر فهو منكم، عزه عزكم وملكه ملككم. خلوكم اذكياء يا جماعة، لا تذبحونها فتصبح عار عليكم. اتركوا العرب، إن قتلتها العرب ارتحتوا من شره، وإن انتصر عليهم فملكه وعزه عزا لكم وملكا لكم. قالوا: سحرك يا أبا الوليد؟ قال: لا، لم يسحرني، إنما هذه شهادة حق. يا زين الكلام الصدق، الحق الذي ينبغي. لذلك أنا أقول اثبت على فكرتك. صاحب الحق غني برسالته، صاحب الحق ينجح حتى وإن عارضته الدنيا، كل الدنيا. لا. طيب سؤال، أسألكم سؤال، ليش الرسول صلى الله عليه وسلم ما قبل انه يصير عليهم ملكا؟ فرصة، ليش ما صار ملك؟ قال: خلاص أنا موافق وأملككم، ويخلي الصحابة هم مسؤولين الدولة، ويحرك قريش على كيفه ويرتاح من المواجهات. لا. انتم سؤال، لو جانا الدين، وصل لنا الدين وحنا نعرف ان الرسول تنازل وخذاه بهالطريقة، نقبل؟ لا. الرسول صلى الله عليه وسلم سياسته نظيفة، هذا ليس منهجي. طيب من يضمن يا رسول الله؟ انت صحابتك ما زالوا حديثي عهد بإسلام والعدد قليل، وش يضمن لنا ان قريش ما تتدخل في الموضوع وهي اللي تسيطر على الدولة؟ بعدين بيشغلون الرسول، نبغى الأموال، الجانب الاقتصادي، موقعنا السياسي، لازم تحرك هالقضايا. لكن النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن ينتصر الحق بالقوة، وهو سيكون له شأنه، بل سيملك العرب. صلى الله على محمد صلاة دائمة. يريد القيادة وقت الأذان، يريد القيادة أن تنمو مع الإيمان. قيادة من غير إيمان فاشلة، حكم من غير طاعة الله لا قيمة لها. ولذلك محمد يريد تنمية للأرض، إصلاحا، قضاء في كل مجالات الحياة، أن تكون قرينة الإيمان والتوحيد بعيدة عن الشرك والخرافة، حتى ينتشر الحق والسلم والإسلام. ونكمل إن شاء الله تعالى بعد الأذان. أقول ثم الآن طبعا سمعوا كلام ربيعة، والآن بهروا، اندهلت قريش. رجعوا السبعة قالوا: ما نقدر، ما راح نسكت. رجعوا السبعة هؤلاء أنفسهم كلهم الآن راحوا مع بعض ودخلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. قالوا: يا محمد، عرضنا عليك المال والزواج والسؤدد والجاه والملك،
ماذا تريد؟ الحين بيرد عليهم رد واضح. قال والله ما جئتكم لآخذ أموالكم ولا لتزوج نساءكم ولا لأملك أرضكم أو أملككم، إنما جئتكم بالحق والهدى، أنا رسول رب العالمين. إن قبلتم ما قلت لكم فهو حظكم في الدنيا والآخرة، وإن أبيتم ناظروا فإني سأصبر والحكم لله حتى يحكم الله بيني وبينكم. صلى الله على محمد. هذا الحق، الثبات. الآن عندنا الحق موجود، أدب الحوار موجود، التدريب موجود، الإيمان موجود، الرحمة موجودة، الإصرار والتحدي موجودة. قمة عظيم يا محمد صلى الله عليه وسلم، عظيم عظيم في ثباته، عظيم في دعوته، عظيم في رفقه، عظيم في حكمه، عظيم في قيادته، عظيم في كل شيء. صلى عليك الله يا علم الهدى واستبشرت بقدومك الأعوام. وعليه الصلاة والسلام. صلى الله على محمد. قال واحد منهم يا محمد إني ناشدك مسألة، بسألك سؤال يا محمد، أأنت خير أم أبيك؟ شوفوا الآن الشيطان هذا كيف بيلعب فيه. أأنت خير أم أبيك؟ أنت خير أم جدك عبد المطلب؟ سكت النبي صلى الله عليه وسلم ما رد. إن كنت تزعم أن أباك وجدك كانوا على خير أو هم أخير منك فلماذا لم تعبد آلهتهم؟ وإن كنت تزعم أنك على حق وهم على غير ذلك فقل للناس حتى نخبرهم. طبعا الكلام خطير. الكلام الأول لو قال هذا ليست رسالته، لن يقول بأن ما يعبد جدي ويعبد أبي هو الحق، وهذا لا يكون. وإذا قال اللي عندي خير هم يبغون يصادمونه مع أبو طالب عشان يقول اسمعوا وش يقول في اخوك وفي جدك كذلك او في ابيك. لكن النبي حكمته وبعد نظره، ترى مو بكل شيء لازم ترد عليه. حنا احيانا نتوقع ان كل شيء لازم يكون له اجابه. احيانا كما قال الله واذا خاطبكم الجاهلون قالوا سلاما، وخير من اجابته السكوت. السكوت احيانا حكمه وهو الاساس بل هي القوه. فنظر النبي صلى الله عليه واله وسلم ولم يرد عليهم وانصرفوا مثل يوسف. كل واحد يريد ان يرد على السلطه ولا يمكن. وهذا هو العبث، هذا هو العبث. وهنا يقع الانسان من حيث لا يشعر. رب كلمه قالت لصاحبها دعني، الكلمه الواحده سواء كانت قولا او كتابه او غير ذلك، المهم قد ترديك وقد ترفعك. ولذلك يوسف عليه السلام مش قالوا عنه يا اخوانه ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل. يعني من اللي سرق؟ يعني انت يا يوسف. هم ما يدرون طبعا يوسف. قال الله جل وعلا فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. هذا العقل والحكمة. العقل والحكمة تقول قد تسكت احيانا، ليس ضعفا انما من الحكمة. والنبي صلى الله عليه وسلم انصرف ولم يتكلم واعرض عنهم وبدأ يقرأ سورة فصلت اللي قرأها على ربيعه ويرفع صوته صلى الله عليه وسلم. الآن الإغراءات ما نفعت، باقي المساومات. تعال يا محمد، ايش رايك تعبد آلهتنا سنة ونعبد ربك سنة؟ بيننا وبينك يا اخي احنا شوي. قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. لانه صاحب حق وصاحب مبدأ. طيب عندنا امر ثاني الحين مساومات. اطرد هالفقراء اللي جالسين عندك، احنا ما نقدر، كبار، ابو سفيان، ابو جهل، وتقعدنا مع الفقراء والعبيد والموالي ما نستطيع. الرسول بدأ يفكر، لم يعطيهم ردا. اشوف هو قصده بهذا التفكير لعلهم يدخلون في الاسلام، لعلهم يهتدون. فانزل الله كما يقول سعد ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. قال الله ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. الله يعرف الشاكر هو بلال ولا أبو جهل. الله يعرف من الصادق من هؤلاء القوم. فقال الله جل وعلا للنبي ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. صلى الله على محمد وعلى آل محمد صلاة. قالوا طيب أحي لنا قصي ولا كلاب أحد أجدادنا وأجدادك، خله يطلع من قبره ويقول انك صادق ونصدقك مثل ما فعل الله بموسى والبقرة. طلع لنا جدك الحين قصي لأننا نحترم قصي.
خله يفز من قبره يقول محمد صادق ونؤمن كلنا. ويناظر النبي صلى الله عليه وسلم الى خزعبلاتهم. طيب ما تبغى هذا؟ خل الملائكة تنزل علينا، خل نشوف جبريل هذا، او خل ربك يأتينا، او تأتي بالله والملائكة، خل ربك ينزل والرسول ينظر الى هؤلاء. طيب ليش يا رسول الله؟ اطلب. أليس عيسى طلب مائدة فنزلت، وموسى ضرب بعصاه ففلق البحر، وارسل الله مع صالح ناقة؟ اطلب يا محمد معجزة تكون لك. قال لا، ما انا بالذي يسأل ربه هذا، انا ماني بسأل ربي هذا الكلام الفارغ. لان معجزة محمد، ترى المعجزات اللي كانت للرسول هي معجزات تثبيت، وليست معجزات تغيير كما كانت للانبياء الاخرين، تثبيت للامم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم معجزته الحقة الواضحة كتاب الله. وقالوا لولا انزل عليه آية من ربه اولم يكفهم ايش؟ ان انزلنا عليك ايش؟ ان انزلنا عليك الكتاب. هذا ترى معجزتكم يا جماعة، معجزة محمد وامته القرآن الكريم. ثم الرجال الذين حملوا هذا الدين وحفظوه، لا، النبي قدم ترى عرض لهم، وافق لهم، قال لهم النبي صلى الله عليه وسلم لو دعتني قريش، يقول ترى انا اخذ واعطي ما عندي مشكلة، انا مو كلها لا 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 لا، انا اقول نعم اذا هو على حق ولا انزل، ما اهين الدين. نعم انا عندي لكم طلب، انا اعرض عليكم عرض، اعرضوا علي نفس شروط حلف الفضول، حلف عبد الله بن جدعان اللي كان في الجاهلية. وش حلفك يا عبد الله بن جدعان؟ حلف الفضول احد اهم بنوده انه يرفع الظلم عن كل مظلوم ولا يؤذى احد من الناس، يعني ما يقهر احد. قال توافقون على هذا؟ قالوا لا. قال النبي والله لو دعيت الى مثله لاجبت. الان فشلوا، ما عاد عندهم مجال، حاولوا بكل الطرق. طبعا الان قالوا ما دام هذا ما يبغى يسمعنا، عادوا على الايذاء وزادوا. المرة دي ركزوا على مين؟ ركزوا على النساء. شوفوا الضعف، شوفوا اللي يسويه بشار اليوم في سوريا، واللي يفعله كثير من المجرمين المستبدين. لما عجز عن مواجهة الرجال وعن مواجهة القوة الحقيقية لجأ الى العزل، الاطفال والنساء. وهذا الضعف، هذا هو قمة الضعف. فرعون ماذا كان يفعل؟ فرعون قتل ابناءهم واستحيا نساءهم لانه ضعيف، هو صاحب فكرة كما قلت عملة مزيفة، ما عنده حق يثبت عليه، عنده قوة عتاد وعدة، لكن ضعفه خوفه عدم وجود الهدف، عدم وجود البنية التحتية، لجأ الى على هؤلاء الضعفاء. اتوا الى النساء. ليش؟ هم يعرفون قيمة المرأة. وانا اقولها اليوم لاختي ولبنتي ولكل من تشاهدنا. اسلم عمر على يد امرأة، واسلم حمزة ما بشافته الجارية قالت له انت رايح تصيد وجاي ومبسوط وولد اخوك يضرب ويعذب، اسلم على يد امرأة. والنبي صلى الله عليه وسلم وقفت مع خديجة امرأة، واول من وقفت في وجه الكفر وتحدت قريش وابو جهل سمية. الناس يناظرون فيها، يا سمية ترى تقدرين تقولين لا انا ما ابغى الاسلام الا من ايش؟ اكره وقلبه مطمئن بالايمان، ومع ذلك تتحداك امرأة يا ابو جهل وتتحدى كفار قريش. اذن المرأة خطيرة في الاسلام، ومع محمد موضوعها خطير. الاسلام يعرف قيمة المرأة. زنيرة احدى الاماء وام عبيس النهدية كذلك كان لها موقف، وسيأتينا ان شاء الله تعالى. هذه النهدية فقدت بصرها من كثر ما عذبها ابو جهل تحت الايذاء. ليش؟ لانها صبرت على الحق. يا جماعة احنا ما قلنا ضحوا بالبصر حقكم، ولا ضح بجسدك ولا بذا، انما نقول قم صلي الفجر، نقول لاختنا وبنتنا البسي العباية صح، تحشمي تستري. ما نقدر احنا نصل المواصيل اولئك الكبار. هؤلاء ضحوا بانفسهم علشان يبقى هذا الدين. وبعدين بدأ يركز على الشباب. مصعب بن عمير شاب غني عنده مال وجميل ووسيم، كان الناس يشمون طيبة وهو يمشي في سكك مكة. حبسته امه، جو عندها قالوا فكينا من ولدك هذا يأثر على الشباب لانه قوي وشخصيته قوية. تخيلوا كم حبسته مصعب بن عمير امه، قفلت عليه امه 3 سنوات. وهذا رد على بعض الناس يقول يا اخي هذول صحابة كانوا يشوفون الرسول. مصعب بن عمير 3 سنوات مقفول عليه، ومع ذلك لا اله الا الله محمد رسول الله. منعت امه عنه الطعام والشراب الا ما يقومها عشان ما يموت، ومنعت عنه اللباس حتى الاغتسال ما تخليه يتروش. عذبتها هي مع عذاب. بعدين قالت للعبيد طلعوه في السوق، واخذت تمشي به في السوق امام الناس وتضربه بالعصا والعبيد يجلدونه، وهي تمشي لها قيمة.
ومر رجل من غير اهل مكة فدخل فرأى هذه المرأة في السوق، فنظر طلحة، نظر هذه المرأة تضرب ولدها وتعذب ذلك الولد. قال ماذا تفعل هذه المرأة؟ قال هذه المرأة تضرب ولدها. قالوا ليش؟ قال انه ترك دينها الى دين غيرها. قال طيب هو وراه ساكت ما يرد عليها. قال دينه امره بذلك، دينه امره بذلك. يا شباب كم كلمة قلتها في حق ابوك وامك ما هي بزينة يا جماعة. الاباء الامهات، احمرار وجهك لما يدق عليك والدك مرة مرتين ثلاث اربع وانت تمعر، ترى الله يشوفها. اقسم بالله ان موقف من هذه المواقف قد تكون في كفة وسيئاتك كلها في كفة. احذر ان يكون غضب الله عليك. يقول واحد من الدعاة، يقول شفت لي رجل يمشي مع ابوه دكتور كبير، يقول كان يمشي في الشارع وابوه اكرمك الله لابس الجزمة اللي فيها الخيوط هذه، يقول هو يمشي مفك الخيط من الجزمة وبغى يعثر ابوه، يقول وقف في السوق كذا في الشارع ونزل يربط الحبل حق الجزمة اكرمكم الله ويربطها، والابو يبكي. فنظر اليه قال رضي الله عنك يا ولدي، رضي الله عنك. تسوى ذا الكلمة ولا ما تسوى؟ والله تسوى، والله تسوى. والله لن يجزي مولود والده الا ان يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. يا جماعة الامهات والاباء نسمع دموع حرة تخرج من كبود بعض الامهات والاباء. ليكن ديدنك الا تخرج الا وفي دعوات الله يفتحها في وجهك، الله يجعل كل خطوة لك خير، الله يعطيك من صلاح الخير خيري الدنيا والاخرة. كونوا على قدر من البر والاحسان الى الاباء والامهات قبل فوات الاوان. وغيرهم عمران بن حسين طفل صغير عمره كان 16 سنة وقيل 14 سنة، اسلم وكان جالس في دار الارقم وطق الباب، انطق الباب الرسول جالس، قالوا من؟ قال حسين ابو عمران هذا اللي مسلم. فخاف الولد قال وين اروح؟ فاندس جو واحد من الصحابة سوى عليه كذا والثاني سوى كذا، يعني دسوه وصار بينهم. قال الرسول افتحوا باب له، فدخل حسين. فلما دخل قال السلام عليكم وهم خايفين هذا يطلع له. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اين ربك؟ حسين يسأل الرسول كم لك من آلهة؟ يقول الرسول له كم لك؟ قال الرسول اين ربك؟ قال ربي في السماء. ثم قال الرسول كم لك انت من آلهة؟ قال لي 7. قال اين هم؟ قال 6 في الارض وواحد في السماء. قالها الرسول من لرغبك ورهبك؟ اذا اشتدت عليك الدنيا تلجأ الى من؟ قال الجأ الى الذي في السماء. قال لها الرسول اذا نعبد الذي في السماء واترك التي في الارض. فقال يا محمد اشهد ان لا اله الا الله وانك رسول الله. وافتحوا الصحابة وطلعوا لده وضمه. قال وين؟ قال مسلم ب3 سنوات انا في هالمكان هذا وهو شاب. فبدأوا يؤذون هؤلاء الشباب ويحاولون على ابعادهم. انا اقول واكرر ان الكلمة التي تقولها والموقف الحسن مع الوالدين سيكون له اثره. زاد الايذاء وحصل شيء عجيب. شوفوا ابو سفيان، ركزوا على اسماء، ابو جهل، الاخنس بن شريق، عتاة في النهار هم اللي يدورون في مكة ويعذبونها الناس. اذا جاء في الليل في ليلة مهب قمرة وغاب الليل واظلم اصبح اكحل سواد، طلع ابو سفيان ووضع العمامة على وجهه. وين يروح؟ يروح عند باب النبي صلى الله عليه وسلم يتسمع القرآن. هذا من؟ هذا ابو سفيان. ما حد يدري عنه الحالة. في نفس الليلة كان طالع ابو جهل ومتلطم وقاعد من الزاوية الثانية. وفي نفس الليلة كان الاخنس بن شريق جالس يسمع والرسول يقرأ القرآن ويتأثرون بهالقرآن. يوم قاموا بيمشون عقب ما خلص الرسول صلاته وقراءته تصاقعوا في بعض. من ابو جهل ابو سفيان وش عندك؟ قال كنت اسمع الى ما يقرأ محمد. قال اسمعوا نبي كلمة رجال، نتفق نتعاهد ان ما عاد نرجع ثاني مرة. قالوا نتفق نروح. يوم جاء من بكرة ويجون 2 3 كلهم وكل واحد منهم يسمع ما درى عن الثاني وتقابلوا. قالوا نبي الان نتعاهد عهدا كبيرا ما عاد نرجع. قالوا سمعنا كلاما ليس بالشعر. حتى المرة الثالثة 3 مرات. ثم اخذوا على انفسهم عهد قوي. قال نتعاهد والله انا سمعنا من محمد كلاما ليس شعرا ولا سحرا ولا كهانة. يا جماعة تدبروا القرآن. انا بقول لكم كلمة، اذا كنت ممن لا يتلو حق تلاوته فكن على الاقل ممن فاقرأوا ما تيسر منه.
وإن لم تكن لا من أولئك ولا من أولئك فكن ممن قال الله فيهم وإذا قرئ عليهم القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. إذا من تتلو القرآن حق التلاوة تدبر، يا أخي اقرأ لو كذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الحمد لله. وش معنى الحمد لله؟ الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله أنك مسلم وغيرك كافر. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله لي عيون وغير يعمى. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله بصحة وغير مريض. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله عندي ذرية وغيري عقيم. الحمد لله رب العالمين في أمن وأمان وغيري الله يرحم الإسلام والمسلمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على إيش؟ الحمد لله كنت في يأس وهم ودين وسجن وضيقة وعقم واليوم أنا بخير. الحمد لله رب العالمين. وإن تعدوا نعمة الله إيش لا تحصوها. أتحدى يقول ابن سعدي إن الله قدم العد على الإحصاء لأنك لن تستطيع عدها فضلا على أن تحصيها. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله على نعمة ولد عدنان صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. اقرأوا القرآن بقلب. ولذلك هؤلاء الكفار تأثروا من القرآن، أبو جهل تأثر من القرآن، الصحابة أوذوا وأصبح الإيذاء شديد إلى أن بعض الصحابة ما عاد يقدر يوقف من شدة الألم، يزحف على الأرض ومع ذلك يعانون. ويجي أحدهم كفار قريش بدأت تؤذيهم، من أفضل إله محمد ولا اللات والعزى؟ فجلدوا حتى قالوا أن اللات والعزى أفضل، وجابوا لهم دابة سوداء تمر عليهم، قال من أفضل ربك ولا الدابة هذه؟ قال هذه الدابة. ومنهم عمار، قال عمار يا رسول الله والله لقد قلت كلمة الكفر. قال يا عمار ألست مطمئنا بالإيمان؟ قال بلى. قال إن عادوا فعد إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. إن عادوا فعد. كثر الإيذاء على المؤمنين، إيذاء شديد لم يستطيعوا. فكر النبي بحل جديد، وأختصر لضيق الوقت. الحل وشو؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم اطلعوا من البلد. ترى سهلا نقول لك اطلع من البلد الحين، عادية صح؟ لا، عند أولئك العرب اللي عاشوا في بلدهم وتمعنوا في البلد، الرسول يقول خرجت من مكة وهو يبكي ويلتفت للكعبة محمد لما جاءت الهجرة، قال والله إنك لأحب البقاع ولولا أن أهلك يخرجوني لما خرجت. والرسول الله جل وعلا يقول لإبراهيم وقال للوط، فقال الله جل وعلا وامضوا حيث تؤمرون ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. قال العلماء لو التفت إلى بلده لرجع لأنه يحن عليها. وإبراهيم يترك هاجر وإسماعيل ويخرج يتركهم في الوادي، تقول له هاجر إبراهيم التفت إلي، إبراهيم لمن تتركني؟ إبراهيم معي طفل صغير. قال ما استطعت التفت. قال النبي لو التفت إبراهيم لحن عليها وعلى ولدها وعلى بلده. لا، ولذلك يقول له جيت تودع لا تكثر الوداع، فمان الله سامحونا، يقول لا تكثر حتى لا تحزن ولا تحزن غيرك، اما في الاستقبال فاكثر السلام. ولذلك اذا جيت تودع احد امش فمان الله واطلع حتى لا تحزن ولا تجعل الحزن يأتي. فاذا بالرسول يقول لهم يلا اطلعوا. وين يا رسول الله؟ حنا عايشين في هالوادي بين جبال، نترك هالبلد ونعبر البحر ونروح وين؟ نهاجر. وين نذهب يا رسول الله؟ قال اذهبوا الى ارض، الرسول يقول لهم اطلعوا للحبشة. حبشة حتى مين في نفس قارتنا، قارة ثانية في افريقيا، روحوا للحبشة في اثيوبيا. كانت في 3 قوى عظمى، الروم والفرس والحبشة، اقوى 3 دول كانت موجودة في ذلك الوقت. اطلعوا للحبشة. ليش يا رسول الله؟ قال انها ارض صدق وان فيها ملك عادل لا يظلم في حكمه احد. شهادة. طيب سؤال، كيف درى الرسول صلى الله عليه وسلم؟ من يعطيني؟ هو السؤال يطرح نفسه، ليش الرسول اختار الحبشة وليش قال عنها؟ هذا فيه دلالة يا جماعة، دينكم دين تخطيط، ان الرسول دارس المنطقة، الرسول يخطط، عنده بعد سياسي، مو جالس في مكة ولا يدري عن شيء. الرسول اعده ربه عنده بعد، يعرف الدول والتي حوله. اذهبوا الى ارض الحبشة فانها ارض صدق فيها رجل حاكم عادل لا يظلم عند احد. طيب يا رسول الله ما وديتنا عند احد البلدان العربية؟ لا، الدول او البلدان العربية في الجزيرة هي تحت سلطان قريش، تسودها وتامر عليها قريش. لو رحت ودرت قريش رجعتكم في لحظة.
لكن الحبشة ما لها سلطان قريش عليها. روحوا للحبشة انا اخطط لكم، تطلعون على دفعتين. النبي صلى الله عليه وسلم يرتب ويخطط انهم يخرجون على دفعتين عليه الصلاة والسلام. يروحون طبعا في قوارب. شوفوا الرسول اختار بلد. الان النجاشي وش ديانته؟ نصراني. الحبشة نصرانية. يا رسول الله تقول عنه عادل ونصراني؟ نعم انا رجل عادل في الحق، ولا يجرمنكم شنآن قوم على ان لا تعدلوا، اعدلوا هو اقرب للتقوى، روحوا له. ولذلك شيخ الاسلام يؤصل في المنهاج وش قال؟ قال ان الله ليبقي الدولة العادلة وان كانت كافرة، وان الله يزيل الدولة الظالمة وان كانت مسلمة. العدل قامت عليه السماوات والارض. ولذلك طيب يا رسول روح عند النصارى ذا، قال اذهبوا اليه فانه رجل عادل. والنبي صلى الله عليه وسلم الله وش قال؟ وان من اهل الكتاب من ان تأمنه بقنطار يؤديه اليك، ومنهم من ان تأمنه بدينار لا يؤديه عليك الا ما دمت عليه قائما. هذا العدل. في ناس تأمنه بقنطار مثل الجبل يعطيك اياه امين، وفي ناس تستأمنه على دينار ريال لا يؤديه اليك. ولذلك القرآن عندنا عادل، وهو يخاطب هنا اهل الكتاب. طيب كيف دريت انه عادل يا رسول الله؟ انا اتابع القضايا، لا يظلم في ملك احد. خرج الصحابة عددهم 100، كان المسلمين تقريبا 300، يعني كم طلعوا؟ الثلث. 18 خرجوا لوحدهم في الدفعة الاولى اللي راحت عند المينا عند البحر في جدة يعني، و85 خرجوا بعدهم، والرسول جهز لهم قاربين او سفينتين. وبعد ذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم اخرجوا في الليل، تخطيط عليه الصلاة والسلام، واذهبوا. طيب سؤال، ليش الرسول ما راح؟ طيب انت يا رسول اطلع، انت اصلا بتهاجر بعد 4-5 سنوات وتطلع تروح المدينة، ما دمت مهاجر اخرج. لا النبي صلى الله عليه وسلم لم يهاجر او لم يذهب معهم، لان النبي عليه الصلاة والسلام هذيك بلد ابرهة، وابرهة جانا هنا واللي رده جدي جيد. ولو رحت انا الان يفهمون العرب اني جالس استعين بابرهة عليهم، وهذه شينا في حق العرب وشينا في حق محمد بن عبد الله، لا تنساها العرب لي. والرسول سياسي. اذهبوا انتم الان مثل اللاجئين، لكن انا ذهابي يختلف، انا قائد، وروحتي معكم تغير الموازين سياسيا، والعرب مستقبل لن تقبلنا ورسالتنا لن تقبل منا. ذهبوا. ولما خرجوا هؤلاء الصحابة الكرام هم طالعين نزلت سورتين. شوفوا ترتيب القرآن يا جماعة، دينكم دين عظيم. تنزل عليهم سورة مريم، كافها يا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا حتى جاء، واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. وتنزل سورة الكهف. ليش؟ سورة مريم تقول يا جماعة لازم تصير عندكم ثقافة دينية قبل تروحون. انتم تروحون الآن ديرة مسيحيين نصارى، نبغى نعطيكم وش هي عيسى من هو عيسى ومن هي مريم. لازم تكون عندكم ثقافة، تتحصنون وتعرفون كيف تخاطبون الناس وتمثلون الإسلام حقيقة التمثيل. وأنا أخاطب عيالنا المبتعثين، وأخاطب كل من يذهب إلى بلدان الغرب والشرق، أقول مثلوا الإسلام. أنا سمعت كلمة قال لي أحد الإخوة قبل أيام، ينقل عن أحد علماء آل الشيخ، يقول إنه كان يقول اللي يسافر برا، يعني برا السعودية يقصد، هو السفير لبلدي شاء ولا أبى. أنت سفير شئت ولا أبيت. فخاصة طلبة العلم واهل الاسلام والايمان وعيالنا المبتعثين والدارسين وغيرهم يجب ان يمثلوا الامة حقيقة التمثيل. طيب الان النبي صلى الله عليه وسلم، هذه سورة مريم. طيب سورة الكهف وش علاقتها؟ سورة الكهف تتكلم عن الهجرة، هجرة اهل الكهف فرارا بدينهم، وهجرة موسى للخضر علشان يتعلم العلم، والخضر يعلم موسى ان الاحداث ما تسير كما تريد، فلا بد ان تتعلم الصبر. وهجرة ذي القرنين يصلح الارض، والارض الله جل وعلا يورثها سبحانه من يشاء. وانت والله انا اقولها لكم وللمشاهدين، والله لو تقرأ القرآن الان حسب ما لديك من مشكلة ستجد حلها في القرآن الكريم. عندك مشكلة فقدت ابنائك، فقدت عيالك، اقرأ القرآن، انك ميت وانهم ميتون. عندك مشكلة مع زوجك مع اهلك، ستقرأ القرآن وتجد الحل. عندك مشكلة في القضاء والحكم وستقرأ الآيات التي تدل على العدل. عندك مشكلة انك مريض، واذا مرضت فهو يشفين، ستجد الحلول كلها في القرآن العظيم. طبعا الرسول قال شوفوا اطلعوا كل واحد الحالة، وخرجوا 18 بعدين 85، ثم بعد ذلك لما اجتمعوا
ركبوا في السفينة هاجروا، ولما هاجروا دخلوا على الحبشة أرضها، ضحوا بدينهم وضحوا بأنفسهم وبلدانهم وذهبوا من أجل دينهم، فدخلوا. ولما دخلوا على ذلك الرجل، أول شيء منهم اللي كانوا رايحين في الهجرة؟ من يعطينا أسماء بعضهم؟ عثمان بن عفان. عثمان هاجر، يعني ما انت بعبد ولا انت بمولى، مو زي ما يقولون. عثمان بن عفان مع المهاجرين. وعثمان في صلح الحديبية اللي دخل الرسول رجل يتوسط مع مكة هو عثمان رضي الله عنه، ومعه زوجته. من هي؟ رقية بنت محمد بن عبد الله رضي الله عنها وصلى الله عليه وسلم. وجعفر بن أبي طالب، جعفر ولد أبو طالب اللي حامي الرسول يهاجر. يا جماعة نبغى نفهم، إذا جعفر أبوه هو اللي يحمي النبي ولده يهاجر ليش؟ وعبد الرحمن بن عوف غني من أغنياء الأرض، الزبير بن العوام، وأم حبيبة بنت أبو سفيان، أم حبيبة مهاجرة، وسيد قريش. الناس الذين هاجروا شوفوا النبي صلى الله عليه وسلم هزهم من 3 جهات. أولا يقول يا نجاشي ترى اللي جايينك مو بالضعوف والعبيد والموالي، صح فيهم بعض الضعفاء والفقراء، لكني مرسل لك أبناء عمومتي، ومرسل لك بنتي، ومرسل لك من كما يقال رحيمي، ومن أخذ بنتي وصهري، وأرسلت مجموعة من الأغنياء من قريش، وأيضا رسالة إلى الضعفاء. كأن الرسول يقول شوفوا ترى ما رميتكم، أنا بنتي معكم وولد عمي معكم، أنا معكم ومنكم ولكم. ورسالة كذلك لأهل مكة، اسمعوا يا قريش، ترى عثمان والزبير ما بفقراء ولا هم ضعوف، لكنهم خرجوا لأن الرسالة هي الحق، ولأن الدين هو القوي، ولأن ما عند الله جل وعلا أفضل مما عندكم. سافروا ودخلوا، فلما دخلوا عليه دخلوا على النجاشي، رحب بهم وأعطاهم الآن الأمان. قريش يوم فتحت الصبح قالوا فيه 100 آدمي هم موجودين. وين راحوا؟ جاتهم الأخبار أنهم عند النجاشي في الحبشة. عمرو بن العاص صديقك يا النجاشي، صديقه الخاص، قالوا يا عمرو روح، النجاشي يسمع منك وبينك وبينه علاقة خاصة، راح رجعهم. قال أنا بهم، أنا أجيبهم لكم. ويذهب عمرو يروح لهم. ولما راح عمرو أخذ معه عبد الله ابن أبي ربيعة، ودخلوا معه هدايا، يمر على الحاشية يعطيهم، وجالس يعني يرشيهم، وجاب هدية كبيرة وأعطاها النجاشي. لما دخل على النجاشي قال يا أيها الملك، أنا جالس أسرع لأني بختم بس أعطوني 5 دقائق. قال يا أيها الملك جاءك غلمان سفهاء. شوفوا الباطل ضعيف، قلت لكم ما عاد عندهم شيء، أفلسوا. الحين إذا بغيت تتهم شخص تقول هذا بزر، هذا ما له قيمة، هذا ما عنده شيء. وهذا اللي نشوفه مثل ما تفضل الشيخ غرم في تويتر، اتهامات لأشخاص ولأفراد ولقطاعات ولدعاة ولمصلحين. هؤلاء غلمان سفهاء تركوا بلادهم وتركوا أهلهم وأمهاتهم وزوجاتهم يبكون، وفارقوا ديننا. ترى ما هو على ديننا وليسوا على دينك. انهبلوا، قال ما هم على دينكم يا أهل مكة ولهم نصارى، أجلهم على دين إيش؟ فدخل النجاشي قال جيبوهم عندي. قال سلمهم لي. قال لا، حتى أسمع منهم. تبغى تعدل؟ اللي متزوج 2 3 4، اللي عنده موظفين، اللي تحت إدارة أشخاص، اللي يسمع مشكلة، اتقوا الله. إذا أردت أن تعدل اسمع من الطرفين، اسمع من الجهتين، لا تسمع من جهة. قال النجاشي لا يا عمرو، أنت صديق ولك قيمة عندي، لكن لن أجيبك حتى أسمع منهم. نادوا لي المسلمين هذولي خليهم يجون. ودخل المسلمون عليه. هم المسلمين استغربوا، قالوا ماذا يريد منا؟ حنا مستقرين وأعطانا الأمان وحنا ما ندري ماذا يريد الآن. فدخل عليهم. أول ما دخلوا عليه لقوا عمرو بن العاص جالس على يمينه كذا متكي. قالوا بس إذن هذه مشكلتنا الآن، عمرو بن العاص موجود معناته ستتغير الأمور. قال لهم شوفوا النجاشي ماذا قال: يا قوم لقد أخبرني عمرو أنكم لستوا على دين آبائكم ولستم على ديننا، أنتم على دين من؟ ولماذا جئتم بلدنا؟ شوفوا 100 واحد، من تقدم؟ جعفر بن أبي طالب. شوفوا نظام الصحابة، ما جاءوا قال اسمع يا ابن بنعلمك. جعفر جاهز، تقدم جعفر بن أبي طالب، لأن الصحابة عندهم ترتيب وتنظيم، وديننا هذا مرتب. لأن جعفر من وين؟ أنا قلت تو أخذوا كورسات صح؟ أخذوا دورات، وين فيه؟ في دار ابن، هذا واحد منهم. جعفر بن أبي طالب تقدم. ولما تقدم، طيب ليش تقدم جعفر بن أبي طالب؟ ليش؟
قل يعني ابي شيء ادق شوي، لان ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم، انا اقرب لمحمد. وشيء ثاني ليش؟ ترى جدي له تاريخ معكم يا اهل الحبشة، وله تاريخ مع ابرهة، وانا وقفت قدامك انا لي تاريخ معكم ونعرف كيف نرد عليكم. هذا المعنى، ما قالها لكن هذا المعنى. والنجاشي يفهم من انت؟ قال جعفر بن ابي طالب، يعني انا اللي بتكلم عنهم. ثم وقف جعفر بن ابي طالب وهو ينظر صلى الله على محمد هذا المربي. شوفوا الكلام المختصر، بعطيكم كلمة جعفر في 6 نقاط، مختصر ما في قرقرة واجد، وحكمة. ترى انت تتكلم امام ملك، امام شخصية كبيرة ويفهم، ما تحتاج تقعد تعطيني كلام وبعدين يتكلم معه في قضايا مهمة. ويجب يقولون فيه تدرس الان في الجامعات الامريكية كيف تعرض نفسك وفكرتك في دقائق. انا اقول ان محمد بن عبد الله يستطيع. اسمعوا ماذا قال. قال يا ايها الملك، قال يا ايها الملك كنا قوم اهل هذا المقطع الاول، كنا قوم اهل جاهلية نعبد الاصنام ونأكل الميتة ونسيء الجوار ونقطع الارحام ويأكل القوي فينا الضعيف، فكنا على ذلك حتى. ذكر له اشياء تقبلها كل العقول، ما قال له احنا والله شفنا اصنام اشكالها تخيف وصنم من فوق الكعبة، ما جاء، لا، جاب له الاشياء التي تتفق عليها الناس الاخلاق، نأكل الميتة نسيء الجوار نقطع الارحام نأكل القوي فينا الضعيف وكنا على ذلك حتى. طيب وش المقطع الثاني؟ قال فجاء الينا رجل، التعريف الان بمحمد، نعرف نسبه وصدقه وامانته وعفافه، هذا تعريف النبي صلى الله عليه وسلم بس. طيب 3، قال فامرنا، ما قال امرنا بالتوحيد ونكسر الاصنام، قال امرنا بصدق الحديث واداء الامانة وصلة الارحام وحسن الجوار، ونهانا عن الفواحش وقول الزور واكل مال اليتيم. 4، قال فعدا علينا قومنا فقهرونا وظلمونا وعذبونا وضيقوا علينا. 5، قال فقال لنا نبينا، شوفوا الذكاء، شوفوا الذكاء كيف يتكلم مع الملك. فقال لنا نبينا اذهبوا الى ارض الحبشة فانها ارض صدق وان فيها ملك عادل لا يظلم عنده احد. وقف النجاشي قال اقال هذا رسولك؟ قاطع، ما قاطع الا في ذي. قال نعم قالها رسولي. قال اكمل، انبسط الان، هذا يمدحني، رسولك يقول عني اني ملك عادل. قال اقالها رسولك؟ قال نعم قالها رسولي. ثم قال فخرجنا الى ارضك. شوفوا الكلام، شوفوا العقل، شوفوا الحكمة. يقدر واحد من عيالنا يقول ذا الكلام؟ فخرجنا الى ارضك واخترناك دون سواك ورجونا الا نظلم عندك، لان محمد قال لنا ملك لا يظلم فيه عنده احد ورسولنا لا ينطق عن الهوى، ورجونا الا نظلم عندك. عرض الاسلام في 6 جمل تقريبا. هذا جعفر الطيار ترى مات شهيد، جعفر يقتل في المعركة والرسول يبكي، قال والله اني ادمع عليه واني اراه بعيني هذه في الجنة. انا اشوفه الان، الموضوع ترى منتهي، والنبي صلى الله عليه وسلم ينظر الى هذا الموقف. النجاشي يسمع هذا الكلام، قال اقال نبيكم هذا؟ قال نعم. قال هل عندكم شيء قاله لكم نبيكم من قرآنكم؟ وش انزل الله عليه؟ قال نعم عندنا. انفعت الان سورة مريم. قال اسمعني ما عندك. فقرأ، شوفوا جعفر وشوفوا القوة. قال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كافها يا عين صاد. الذهبي يقول ان جعفر بن ابي طالب من اندى الاصوات في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، تخيلوه من القراء المشاهير، وجلس يقرأ حتى وصل قول الله واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. ويقرأ الصحابة ينظرون، قال فنظرنا إلى النجاشي فإذا به يبكي، وننظر كذلك الى البطارقة والحاشية والوزراء فاذا بهم يبكون من القرآن الكريم. فسمع القرآن واخذ الناس يا جماعة القرآن بكى منه النجاشي، كان نصراني. القرآن تأثر منه الوليد بن المغيرة، القرآن تأثر منه الكفار. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا.
نرجع للقرآن حتى تستقيم أحوالنا. القرآن كلام الله، الشفاء والهدى والنور والهداية والطريق الصحيح، الطريق المستقيم. هذا القرآن بين أيدينا. ويبكون. ثم في هذه اللحظة وهم يبكون يسمع الكلام عن عيسى، ثم أخذ العصا وخط قال: والله إن هذا الكلام الذي جاء به رسولك والذي جاء به عيسى إنه ليخرج من مشكاة واحدة، المصدر واحد، هذا الكلام ما فيه لبس. طبعا هنا عمرو ضاق وتضايق، عمرو بن العاص، ولا كان يتصور أن الملك سيتأثر بهذه السرعة. التفت على عبد الله بن ربيعة بن أبي ربيعة بجنبه قال: لأقولن للملك للنجاشي كلاما يغيره عليهم. عبد الله بن أبي ربيعة تأثر أيضا هو، لأنه أسلم بعدين. قال عبد الله بن ربيعة: لا، إن لهم أرحاما عندنا فلا نضيعهم. قال: سأقولن له كلاما. ثم قال: يا نجاشي اسألهم ماذا يقولون في عيسى، إنهم يقولون في عيسى قولا عظيما، لأنه يحب عيسى، هو نصراني. إنهم يقولون في عيسى قولا عظيما. قال: تعال جعفر ماذا تقولون في عيسى؟ يقول جعفر: فعزمت أن أقول الصدق. قال: والله لا نقول إلا ما علمنا رسولنا. قال: وماذا علمك؟ قال: إنه يقول إنه عبد الله ورسوله وروح منه وكلمته ألقاها إلى مريم العذراء البتول. فأخذ العصا فرسم خط، قال: والله ما خرج عيسى عن هذا. ثم قال: يا جعفر قم أنت ومن معك، والله إنكم آمنون في بلدي، والله إنكم آمنون، من سبكم غرم، من سبكم غرم، والله لو أعطوني جبلا من ذهب حتى أترككم ما تركتكم. قوموا الآن. حاول يقول له كيف؟ قال له: يا عمر خذ هداياك وخذ رشوتك، هدايا العمال غلول، والله لا أقبل رشوة في ملك ملكني إياه الله جل في علاه. شوف الحق. وكانت قضية واضحة إذا العدل. ورجع عمرو بن العاص وانشغل الناس واخذوا يفكرون في هذا الجانب، والنبي صلى الله عليه وسلم استطاع ان يشغل قريش. اشغل قريش يعني نقل المعركة من مكة الى الحبشة حتى ينشغلون فيهم. ومع ذلك كم جلسوا الصحابة في الحبشة؟ من يعرف؟ الصحابة جلسوا 15 سنة، ترى ما هي بسنة ولا سنتين. صحيح ان بعضهم رجع مثل عثمان بن مظعون. متى رجعوا؟ الرسول كان يقرأ في سورة النجم: والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. فلما اخذ يقرأ صلى الله عليه وسلم وهو عند الكعبة: فبأي آلاء ربكما تتمارى، هذا نذير من النذر الاولى، ازفت الازفة ليس لها من دون الله كاشفة، فمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وانتم سامدون، فاسجدوا لله واعبدوا. الرسول سجد وما بقي احد من قريش الا سجد، حتى الكفار. فانتقل الخبر ان الكفار قريش اسلموا، ورجع بعض الصحابة ومنهم عثمان بن مظعون. ولما رجع قال له الوليد بن المغيرة: انت في جواري. قال: لا اقبل جوارك، انما جوار الله. قال: انت في جواري، فوافق. ايام يقولون. يوم مر عثمان وشاف الناس يعذبون عند الكعبة، عذبوا كل من رجع ممن كانوا في الهجرة. وكان عثمان يرى لبيد ابو الربيع الشاعر المشهور صاحب المعلقات: على كل شيء ما خلا الله باطل، قال صدقت، قال كذبت، وكل نعيم لا محالة، او قال صدقت، والثاني قال كذبت زائل. فقال الشاعر: يهان الشعراء عندكم، فضربوه حتى فقعت عينه وطلعت. ثم قال النبي: ائتوني بعثمان. فلما اتى عثمان وضع النبي يده واخذ ينفث عليه حتى رجع له بصره رضي الله عنه وارضاه. خلاصة القول: رجع الصحابة متى؟ الرسول ذهب الى المدينة وهاجر عليه الصلاة والسلام، ومع ذلك لم يأمرهم ان يعودوا. يا رسول الله نرجع، جت معركة بدر وانتصر النبي، وكتب كتاب: بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد بن عبد الله الى ملك الحبشة النجاشي، اخبرك بان انتصرنا في بدر على كفار قريش والسلام. هو يبغى يطمئن النبي على صحابته. يقولون النجاشي لما شاف رسالة النبي اخذها وحطها فوق راسه، فمشى في قصره ثم نزل وقبلها على الارض وقرأها وقال: الحمد لله الذي نصر محمد على هؤلاء الشرذمة. شوفوا العزة. وبعدها ترى اسلم واخفى اسلامه. وبقي الصحابة هناك لما رجعوا رضي الله عنهم وارضاهم. رجعوا متى؟ رجع الصحابة الى النبي صلى الله عليه وسلم بعد صلح الحديبية في السنة 7. شوفوا كيف.
ولما رجعوا خرج النبي لهم وتزوج سلمة، واخذ النبي يعانقهم واخذ يدخلهم مع الناس ويخبر الناس مكانتهم، لانهم جاءوا شافوا مسجد، شافوا منارة، وسمعوا اذان، وتغيرت الاحوال، وشافوا الانتصار، ولم يعودوا رضي الله عنهم وارضاهم. والسبب ان الرسول يبغى ان يكون له مكانة اخرى او موقع اخر لنشر هذا الاسلام الكبير. ايها الاحبة، السيرة الحقيقة طويلة. نخرج هذه الليلة من الدروس الاتية: اولا التخطيط لحياتك ولمستقبلك ولأمتك للنهضة بهذه الدين. اثنين، التضحية للإسلام مثل ما ضحت رقية وعثمان بن مضعون. أقول القرآن غالي، اعرفوا قيمة القرآن، لنتأثر بالقرآن، تأثر منه الكفار. ثم أقول أسأل الله جلت قدرته أن يديم علي وعليكم التوفيق. اللقاء القادم، أنتم هل سمعتم في السيرة أن الرسول سجن؟ اترك الاجابة في لقائنا القادم، سأتحدث عن هذا. انا ابى اعترف باعترافين. الاعتراف الاول من خلال الحقيقة وانا اقرأ السيرة والله لن استطيع ان افي بها في الفترة التي حددت في هذا البرنامج المبارك. وانا بالمناسبة تراني اشياء كثيرة اتركها، وتعليقات اعتقد انها جدا مهمة، واسقاطات على الواقع كذلك تجاوزها، رغبة في اني امر على اغلب السيرة التي تهمنا كثيرا. وانا انظر واقسم الحقيقة المحاور على ما تبقى من لقاءات، لن استطيع ان افي بل ولا بربع، لكن ساحاول جاهدا ما استطعت اني الم ما يناسب الناس وما ينفعني وينفعهم. الامر الاخير والله العظيم واعترف بهذا، انا استشعر النبي صلى الله عليه وسلم وانا اتكلم معكم، واشكركم يا شيخ خرم، الشيخ ابو عبد الكريم، وبداية وزد رصيدك لسبب، والاخوة المشاركين ومن يشاهدنا، كنتم سبب بعد الله ان نعيش هذه الاحداث. انا اتمثل مقولة ابن الجوزي، وخذوها نصيحة من اخوكم: اذا بغيت تستفيد من كلمة او من موعظة او من عبارة، عليك بامرين. اذا تحدثت يا بدر المشاري يا ضعيف، لا تظن انك بما انك لابس بشت وجالس على الكرسي انك افضل ممن يجلس او افضل ممن يشاهدك، لا والله. والله اني اعترف اني اعلم انكم كلكم قد سمعتم هذا الكلام، وهناك من يشاهدنا من هو اعلم واتقى واعرف، لكننا لا نستشعر الا ان هذا الحق لي ولكم. فالمتحدث يشعر انه يوجه نفسه قبل يوجه المستمعين. اثنين، انت ايها المستمع، هذا كلام ابن الجوزي، اذا سمعت كلمة اعتبرها لك لحالك، يعني كأن ما حد يسمع الا انت. كل واحد الان، انت يا ابو محمد قل انا المقصود، وانت يا ابو عبد الكريم قل انا المقصود، مو بالمشاهد ولا فلان، حتى نستفيد. وهذا اقوله لاخواني المشاهدين والمشاهدات: اني داع فامنوا. اللهم يا الله يا رحمن، اللهم يا ملك، اللهم يا قدوس، اللهم يا سلام، اللهم يا مؤمن، اللهم يا قريبا غير بعيد، اللهم يا قريبا غير بعيد، اللهم يا قريبا غير بعيد، اللهم يا غالبا غير مغلوب، اللهم يا غالبا غير مغلوب، اللهم يا سامع النجوى، اللهم يا كاشف البلوى، اللهم يا قريبا غير بعيد، اللهم يا غالبا غير مغلوب، اللهم يا غالبا غير مغلوب، اللهم يا سامع النجوى، يا مجيب الشكوى. اللهم انصر اخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر اخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم ارحم ضعف اخواننا المستضعفين في سوريا، اللهم كن لهم ناصرا يوم قل الناصر، وكن لهم معين يوم فقد المعين، اللهم ارحم ضعفهم، اللهم اجبر كسرهم، اللهم تول امرهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم رحماك بالمستضعفين في كل مكان، اللهم رحماك بالمستضعفين في كل مكان، اللهم انت غالب غير مغلوب، اللهم انت غالب غير مغلوب، اللهم انت غالب غير مغلوب. اللهم في ساعة هذه، اللهم انا نقصد وجهك الكريم العظيم في قص سيرة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم ان كنت تعلم مني اني صادقا فيما اقول راجيا بما عندك، اللهم اجعلها رحمة لي ولإخواني الحاضرين والمستمعين. اللهم انزل بهذه السيرة رحمة على اخواننا في البيوت، اللهم اشف المرضى في بيوتات المسلمين، واجمع بين الازواج، واصلح الذرية والبنات والبنين. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، اللهم اقضي عنهم ديونهم وزدهم في ارزاقهم وبارك لهم فيما اعطيتهم. اللهم يا الله يا ذا الجلال والاكرام، اجعلنا ممن يتمثل سنة نبيك
وهديه الكريم المبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشكر واجزي من كان سببا في مثل هذه اللقاءات المباركة. اللهم بلغ هذه السيرة للعالمين، اللهم بلغ هذه السيرة للعالمين، اللهم اجعلها سببا في دخول الناس إلى توحيدك يا ذا الجلال والإكرام واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجزنا واجزهم واجزي كل مسلم خير الجزاء يا رب العالمين. اللهم بارك في الآباء والأمهات والأبناء والبنات، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. هذا وصلوا على محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم، وأعتذر على